أحلام فترة الموف أون. الرواية الأولى للدكتور عمر حسيني صديق العزيز، وهو بدأ بداية صعبة قوي. هي الرواية بتتكلم عن حالة هي كلها عبارة عن تفريغ لجلسات ما بين الحالة 17 اللي هو مريض، هو يعني حد بيعاني من أزمات في النوم، كوابيس أحلام، عبارة عن تفريغ لجلسات علاجية مع طبيبه النفسي. شوية شوية من خلال الأحلام اللي هو بيحكيها، من خلال حواراته مع الدكتور، بنتوغل في عالم حالة 17، وبالتوازي بنتوغل في عوالم تانية. شوية شوية عمر بيسحبنا كده ببطء في مصيدة، بنلاقي نفسنا إن الأمور مش طبيعية، في حاجة غلط بتحصل، لغاية ما أنا طبعا مش عايز أحرق الأحداث لأن في مفاجآت وفي تويستات، بس هي مش تويستات، يعني هي الموضوع تم ببطء وبهدوء شديد جدا جدا، فإحنا يعني اتلوظنا في القصة دي. فأنا هكتفي بالملخص ده للرواية، مش هحرق أحداث يعني. أنا شاكر إنك مش عايز تحرق، أنا بكره الحرق عموما في أي حاجة، يعني أفلام كتب، فشكرا إن حضرتك ما رضيتش إنك تحرق. تمام. طيب نبدأ نتعرف على عمر. اسمه السن الحالة الاجتماعية ما كسبش أصل سن أنا آسف أقطع، يعني سن مهم عشان هيبقى له علاقة صح بالأساس، أنا كده بترمي عليه. أنا اسمي أكيد عمر، كل الناس أكيد عارفة إن أنا باصت على غلاف الكتاب فشافت عمر الحسيني، لكن أنا شغلتي الأساسية مش الكتابة، هي هواية متأخرة بقالها سنين، وحسيت ان حان الوقت ان انا ابتدي المشروع ده دلوقتي. شغلي الاساسي ما بين ان انا دكتور في الجامعه بدرس هندسه بيئيه، وان انا بشتغل في السوق بنفسي كمهندس استشاري. فحتى كتير اتفضل لو انت بتعمل ايه، انا شفت كارير تماما. عارف برضه لو انا خلفيتي مثلا كليات آلات او تربيه او فنون بجميع انواعها، فكان هيبقى الموضوع بالنسبه لهم لوجيك ان هو انا ابدا امتداد اللي انا بعمله. لكن لا، انا حاسس ان ناس كتير بتخلط، يعني ناس كتير مبقاش عارفة إن الطبيعي إن الأدب والفن هما شيء متلازم مع الإنسان عموماً، أيا كان تخصصه إيه أو أيا كان بيعمل إيه. فزي ما قلت هي كانت هواية عندي، وحسيت إن حان الوقت إن أنا آخد الموضوع بصورة جدية، ونتج عنها أحلام فترة الموف. ده باختصار. سعيد إن أنا موجود في اسكندرية، أنا بقول ده علشان أنا بحب اسكندرية لكن للأسف مش واخد الجنسية الاسكندرانية، لكن بتشرف إن تكون دي أول ندوة ليا في اسكندرية. عملت كذا ندوة في القاهرة، ومتخيل إن أنا هيكون الندوة هنا ده رونق مختلف. تمام. الحالة الاجتماعية أعزب، عندي 38 سنة، ما قلتش ديت، عندي 38 سنة، وده ليه علاقة بحاجة هو يسأل أنا حاسس كده يعني. وأعزب لم أتزوج من قبل، بقولها زي ما اتقالت وزي ما اتقالت في الرواية، لم أتزوج من قبل. كان عندي زي كل الناس علاقات مختلفة قبل كده، لكن لم تنتج عنها يعني مرحلة الزواج، يمكن في يوم من الأيام إن شاء الله بإذن الله. تمام، عظيم جدا. طيب أنا برضه في نقطة حابب يعني أعلق عليها بخصوص فكرة التعارض أو التناقض ما بين تخصصه كدكتور متخصص في الهندسة البيئية، يعني أمور متراكمة جدا تقنية، وما بين الفن أو الأدب، لأن ده جزء معنوي روحاني مختلف تماما. هو يعني هو التعارض ده برضه يعني ممكن نبص له على إن هو كلنا جوانا الجزء ده اللي يعني اللي بينجذب للفن الأدب. يمكن كمان لما بيبقى فيه تركيز على في الدراسة على التخصصات اللي هي من نوعية الهندسة أو الطب والحاجات دي، بيحصل نوع من الكبت ده بينفجر في صورة الاهتمام الشديد بالأدب والسينما. زي ما عمل الكلام ده حقيقي فعلا. هتلاقي دكاترة وهتلاقي مهندسين منخرطين في الموضوع، بس في كتير برضو من مهن علمية معقدة مثلا ممكن يكونوا انتهجوا يعني زي حضرتك كده نفس الموضوع. وزي قبل كده دكتور نبيل فاروق مثلا كان طبيب في الأساس.
طيب كويس بقى، عشان ايه ده برضه له علاقه بالسؤال اللي جاي. انت ليه اخترت التخصص ده؟ يعني هل انت أو يعني انت دخلت كليه هندسه ازاي؟ دخلت كليه هندسه ازاي؟ بصوره اول حلم ليا وانا صغير، عمر انا عايز اطلع رائد فضاء. حاجه غريبه تماما مالهاش اي علاقه باي شيء يعني. لان شفت مثلا صوره لرائد فضاء، اي ثينك نيل ارمسترونج مثلا او حاجه زي كده، وحسيت ايه ده انا عايز اكون ده. تاني حاجه على طول عايز اطلع محقق في البوليس زي هيركول بوار او لا قبل كونان بقى، انا كنت جيل اهدى شويه كونان طلع على كبر يعني. بعد كده لا، اهلي زي كل اهل المصريين يعني، لا انت هتعمل لازم كليات القمه ولازم الحاجات ولازم تكمل المسار عشان هم مهندسين. انا مش ضد ده، ولكن عملته بطريقتي يعني. مش هقول برضه ان هم اكبر مني يعني. حبيت الدراسه، حبيت المجال؟ اتعلمت اخليها تتحب. وانا طالب ما كنتش حابب الموضوع قوي، ولكن شفت ايه الحاجات اللي احبها فيه، وبحاول اعمل ده مع الطلبه بتوعي بقى. يعني بحاول اخلي الموضوع محبوب ليهم على قد ما اقدر. حبيت اثناء الدراسه ولا بعد ما خلصت؟ اثناء الدراسه حبيت نوعيه التشالنجز اللي انا كنت بواجهها وازاي اقدر احلها. يعني كنت واصلها كانها يعني كانها امتحان ليا، لكن طريقه الدراسه نفسها كانت مزعجه. اعتقد ده مش شيء بيواجهني انا بس، اعتقد بيواجه اجيال كبيره اصغر مني واقل واصغر واكبر مني، كل اللي عدوا في القرن ال20 وال21 داخل منظومه التعليم المصري اغلبهم ما حبوش التعليم سواء الاساسي او الجامعي. يعني انت التحديات كانت بوابه ارتباطك بالدراسه دي، يعني هي كانت قنطره ممكن. طيب ده برضه له علاقه هنا، لان ايه واضح ان انت يعني عمر في تجربته الاولانيه خاض تحديات كبيره، سواء اختيار الموضوع نفسه الموضوع صعب، سواء التكنيك اللي استخدمه صعب، وفي نفس الوقت التارجتنج للاودينس، للجمهور، للقراء، مش اي قارئ. عمر يعني مش عامل حاجه ايه يعني بطلت اللي عمل الناس يقول لك لا، هو حاطط حاجه عشان لعبه مع قارئ ذكي، قارئ بيحب. لا يعني الدنيا مش صعبه قصدي، بس هو حاطط ايه روايه علشان القارئ يستمتع ان هو يلعب اللعبه دي، مش مجرد ان ايه بيضيع وقت في روايه وايه الروايات اللي بعدها. لا، هو وانس ارتبط بيها اثناء القرايه وهو مكمل اللعبه للاخر. فانت انا سعيد انك تقول كده، واتمنى ان انا اكون فعلا نجحت في دوت. تمام، يعني هو ده حصل معايا. انا قريت الروايه مرتين، والمرتين الدنيا برضه كالعاده بدات بهدوء كده شويه شويه، لقيت ان انا برجلي بتتسحب في السكه دي، وبقى الموضوع معايا هي فعلا مغامره، في لعبه بتتلعب. تمام، شكرا. طيب خلينا نسال، انت في تجربتك الاولى اخترت ان انت تتكلم عن عالم الاحلام، ليه؟ ليه؟ اسباب كتير يعني. اسباب منها زي كل واحد مننا دلوقتي قاعد في احلام بتواجهه لما يجي ينام وهو عايز يفهم ايه معناها. طبعا التفاسير مختلفه حسب بقى خلفيته. يعني مثلا اللي متاثر بخلفيه دينيه معينه هيبتدي يحاول يشوف البعد الديني وراء التفسير ده، يبتدي يقرا كتب اللي هي ممكن تكون من علماء دينيين ممكن يكونوا اقرب ان هم يفسروه، او على الاقل ان هو يتفرج على برامج لشيوخ بيفسروا الاحلام. ده جزء تاني. واحد هيبتدي يدرس كتب علم نفس تقول له لما احلم بالموضوع دوت هيبقى الموضوع ايه. ده شيء. لكن مفيش اي حد اتحدى ان في اي بني ادم الا وفكر ولو مره واحده على الاقل معنى الاحلام دي ايه. فانا كنت بحاول احط لغز، واللغز دوت بصوره او باخرى لازم يكون مسمع مع كل واحد هيقرا. فانا اربطه بحلم. انا عارف انه كل واحد بيقرا هيبتدي يربط ده بحاجه حصلت له مثلا في احلامه. حاجه ثانيه، موضوع الاحلام ده يعني شغف بالنسبه لي. انا كمان بحتار في ده، مش لاقي. يعني انا دايما احب اتكلم بلغه العلم. يعني انا مش لاقي التفسير العلمي المقنع ليا اللي يقول لي ان 1 زائد 1 يساوي 2 بالنسبه للاحلام. ده مش موجود.
فحبيت ان انا كمان وانا بكتب بحاول افسر ليه، بحاول اقول يا ترى ده تفسير الاحلام الحقيقي ولا لا. فبتخيل اللي ممكن يكون بالنسبه لموضوع الاحلام. كانوا معالجته كتير في افلام وفي كتب وفي اعمال ادبيه مختلفه، فبرضه الموضوع كان انترستنج في كل مره، وكان تحدي ليا برضه هل انا اعرف اعمل الموضوع بطريقه مختلفه بالظبط، لان الموضوع اتقتل يعني. طيب انا عايز اتكلم على يعني نقطه الاحلام. عالم الاحلام عالم هو ستيل حتى الان طبعا في مدارس كتير اتكلمت فيه، بس هو ستيل لغز. يعني هي حاله غريبه جدا جدا، والانسان بيبقى خارج الوعي بتاعه. في مدارس كتير، بس في مدرستين كبار اتكلموا فيها، ومدرسه طبعا فرويد، مدرسه التحليل النفسي. فرويد اعتبر ان اللاوعي هو مصدر الاحلام، ان الانسان جواه رغبات وجواه خبرات قديمه كلها موجوده، كلها مدفونه في اللاوعي، بتخرج في احلامه، بتخرج في صوره ملغزه مرمزه بصريه. واعتبر ان الهدف الاساسي للحلم هو ان الانسان يرضي رغبه عنه. يعني مهما كان الحلم كابوس، حلم عادي، حلم غرائبي، في النهايه لما بتتبع التفسير بتاعه، فهو الهدف في النهايه الغايه ان الانسان يحقق رغبه عنه. المدرسه الثانيه المنافسه هي مدرسه كارل يونغ اعتبر ان الاحلام مصدرها اللاوعي الجمعي، مش اللاوعي الشخصي اللي عند الخاص بكل واحد. لا، هو اعتبر ان في حاجه اسمها اللاوعي الجمعي، دي خبره انسانيه بدات منذ فجر التاريخ، فجر الانسان، انها متراكمه وبتتورث من لكل شخص، موجوده جواه وهو مش عارفها، بتوصل له او بيتعرف عليها من خلال الاحلام. هو طبعا بوابه اللاوعي الجمعي يونغ اعتبرها يعني برضه قنطره لما هو اكبر، الماورائيات. طيب انت شايف ان الاحلام مصدرها الرغبات والمخاوف ولا اللاوعي الجمعي؟ هو انا قبل ما اعمل الروايه ذاكرت، فانا حسيت وانا شغال ان انا ما ينفعش انصر مدرسه على مدرسه. ليه تاني؟ لان انا ما عنديش الحقيقه المطلقه، انا بحط تصور ممكن يكون صح وممكن يكون غلط، فانا مش حابب ان انا انصر مدرسه معينه. وحاولت من غير ما احرق، اعتقد يعني اللي ارى شايف ان لحد النهايه لا، هو الموضوع مزيج من الاثنين. يعني فرويد صح ويونغ صح برضو، وغيرهم يعني، وابن سيرين صح بس بكوليكشن يجمع، او يعني تفسير يجمع ازاي كل المدارس دي تبقى عندها جزء من الصواب بصوره او باخرى. على المستوى الشخصي انا كعمر، انا اعتقد ان الموضوع حسب الحلم. يعني بعيد عن الروايه، على المستوى الشخصي انا شايف ان في احلام لا، واحد بتقل في اكلته ونام عادي، يعني مفيش حاجه يعني. وفي حاجات تانية حسب، انا برضو هنا بقول كلام غير علمي تماما، يعني مجرد بفكر معاكم بصوت عالي. ممكن واحد يكون عنده جزء من شفافيه مختلف عن ناس تانية، فيكون بيجيله رسائل، يعني مش عايز اقول سماويه، بس عايز اقول رسائل ماورائيه. هي دي كلمه برضو اظرف، لانها تشمل حاجات كتير. بالظبط. وده بس اللي يقدر ياخد الرساله دي. فهي تعتمد على الحلم. ممكن الشخص على فكره اللي ياخد، اللي هو عنده قدر من الشفافيه، يعني ان هو ياخد الاحلام الماورائيه دي، اذا كان ده صحيح، ممكن يكون برضه عنده الاحلام الثانيه اللي مالهاش اي معنى خالص، اللي هو اكل كوارع قبل ما ينام مثلا، حاجات زي كده بس. تمام. انا طبعا متفق معاك تماما في الراي ده، والطبيعي ان الانسان يبقى عنده الاحلام دي والاحلام دي، لان هو في النهايه عنده جواه فعلا مخاوف وعنده رغبات، طبيعي انها تتفاعل وتاثر عليه. وفي نفس الوقت لو هو شخص، خلينا نقول ان هو ايه يعني نقي، والنقاء هنا اللي هو ايه يعني شخص منفتح على الكون، شخص كويس، شخص ذبذبته متوافقه، بيحب. تمام. مش قصدي الحب اللي هو الحب العاطفه، قصدي لا، بيحب الناس، بيحب الكون، بيحب الطبيعه. هنا الشخص ده ذبذبته بتخليه يستقبل الرسائل وهو صاحي وهو نايم، يعني الرسائل بتجيله كده من الكون ومن الطبيعه، وفي نفس الوقت وهو نايم طبعا ايه الوعي بقى بيبقى مفتوح ومنطلق. تمام. ده مصدر الهام.
بالظبط. وايه طبعا هنا بقى مبقاش المصدر، يعني مش بنقول بقى ايه لا ده ربنا بيبعت له او كده، لا هو الموضوع ما ورائي اكبر من كده، يعني احنا مش عارفين. انت في جمله سؤال كنت قايله في الروايه، هو معبر عن الموضوع ده، هو ايه عقلك الباطن ولا هم؟ اللي هم صفحه كام؟ 294. ذاكر. طيب انا لو اتسالت صفحه كام مش هعرف. الاحلام طبعا زي ما قلنا هي ممكن تكون مصدر لانطلاق لآفاق أخرى. كتير من المبدعين اتعاملوا مع الموضوع ده من الزاوية دي. هنلاقي حتى في ماتريكس كله قايم على الأحلام. اختيار اسم مورفيوس اسم إله الأحلام عند الإغريق، إله النوم عند الإغريق. فهم إيه يعني موضوع الأحلام ده إيه معضلة كبيرة جدا جدا، ومفهوم إن أنت لقيت فيها مصدر جذب وشغف عشان تبدأ. طب دي الأحلام. ماذا عن الموف اون؟ تخطي العلاقات. التخطي ايه مفهومك؟ يعني مش عايز اقول ايه مفهومك التخطي، سؤال تقليدي شويه. يعني ايه مفهومك التخطي؟ اوكي. يعني هو نعمه اللي يقدر يتخطى علاقه، ده يعني بحس ان هو شخص اشطر من العادي. وكل ما يكون بيعرف يتخطى اسرع، كل ما يكون شخص عملي اكتر. مش عايز اقول ان هو مش هقول معدوم المشاعر، ما اقصدش كده، بس عملي اكتر، مش عاطفي بنفس القدر بتاع اللي بياخد وقت اطول. انا مش كده، انا لا باخد وقتي تماما في تخطي العلاقات. وبيصعب عليا الناس اللي برضو الموضوع بياخد معاهم سنين ساعات. في ناس بتقعد، مش لازم يكون علاقه هنا بين شخص ويعني اتنين متجوزين، اتنين مرتبطين، لا مش بس كده، ممكن يكون حد متعلق بوالده او والدته، حد متعلق بصديقه اللي سافر وسابه مثلا. ففي ناس بتقدر ان هي تتكيف وتتاقلم مع ده بسهوله، يعني او اسهل على الاقل من غيرها. دول ناس عمليه جدا، ودي نعمه يعني عشان بيتجنبوا الم كتير. في ناس تانية عندهم الالم مستمر يعني، وبيشكل في شخصيتهم، يعني بيبقى في اجزاء من اختياراتهم بعد كده وافكارهم وتوجهاتهم معتمده على التجربه بتاعه الفقد، وانه لازال حاسس ان في شيء ناقصه. سواء على فكره العلاقه دي انتهت، اللي هي فيها مشكله التخاطي، انتهت بصوره امنه ولا انتهت بصوره عنيفه، انتهت بصوره مؤلمه ويعني فيها قسوه وجرح وكده. فانا واحد من الناس اللي هي كانت بتتمنى ان يكون عندها النعمه دي، بس لا ممكن ما يبانش عليها على فكره. يعني انا في العادي ممكن ما حدش يبقى عارف ان انا مثلا عندي مشكله من تخطي. مش برضو بتكلم على العلاقات بتاعت الناس المرتبطه، ولكن لا انا كل يعني شيء كان مهم ليا، شيء هنا يعني شيء او شخص لا اثروا معايا وفاضلين معايا، وبفتكرهم في الاوقات اللي هي تستدعي ان انا افتكرهم. وده مختلف، عشان بس ما اطولش في الحته دي، وده مختلف عن هل لازلت تحمل لهم مشاعر ولا لا. انا مش بتكلم في ده، ولكن فكره انك تقدر تمشي في حياتك من غير ما يبقى ده عنصر، هنا وقتها يحصل التخطي. تمام. يعني انا حابب ان اضيف على الكلام. هو التخطي هنا برضو مش برضو واقف على فكره العلاقات مع الاشخاص مثلا او كده، يعني ذكرياتنا احنا نفسها ارتباطنا بايامنا وباللحظات الجميله بتاعتنا، نوستالجيا. النوستالجيا يعني احيانا بتوصل لدرجه يعني تقطيع شرايين يعني كده. والواحد خصوصا لو كانت له ذكريات يعني جميله وكده بيبقى بيتعذب كل ما بيبعد عنها. لكن هو يعني المضي قدما لا يتعارض مع فكره ان انا خلاص الذكريات دي موجوده، هي موجوده جوايا، جزء مني خلاص مش هتروح، لازم ابقى مؤمن بكده حتى زي هي انتهت وراحت، بس هي موجوده جوه. ولازم اتعلم ان انا امزجها بالحاضر الموجود، لان الحاضر الموجود برضه حلو، تلاقي فيه حاجات حلوه، ولازم اتعلم ان انا ادمج بين الاثنين. واعتقد احنا كبشر يعني احنا جايين عشان نمضي قدما في الدنيا يعني، ولا نقعد بقى نعيط بعد الجنه اللي احنا خرجنا منها مثلا او الكهف.
او الكهف. نرجع بقى للعصر الحجري علشان بالظبط كده. في بشر انا مش عارف برضو يعني بما انك فتحت النقطه ديت، في بشر ذاكرهم او يعني ملمس معاهم في اجزاء من الروايه، الناس اللي هي مصره على الارتباط بالماضي، اللي هو بيدور دايما في فرق بين انا اكون بدور على اصلي وبدور على انا جيت ازاي ومنين والتقاليد اللي انا جاي بيها لازم تفضل معايا، وفي فرق بين ان انا بحترم التقاليد ديت وعايزه تتطور معايا طول ما انا امشي، علشان دي سنه الحياه، دي رحله حضاريه طبيعيه للانسان يعني. ولا زي ما كنت لسه بتقول تعيط على الجنه لا احنا ان شاء الله نرجع لها في وقت من الاوقات، لكن مش هنفضل بقى نعيط على ما فات. طيب انا برضه عايز انت قلت نقطه دلوقتي كويسه عن التمسك بالتقاليد والاعراف وكده. برضه فكره التخطي، احنا بنوصل هنا اننا نتخطى حاجه زي كده، وده حاجز. فكره انا طلعت على حاجه، الحاجه دي مهمه جدا، اهلي طلعوني عليها، سواء كانت تقاليد، سواء كانت مفاهيم دينيه، اجتماعيه، انسانيه، ثقافيه. تمام. انا طلعت على دي، عند اختبارها اتفاجئت ان لا، في مشكله، في يعني في تناقضات حصلت. هل هنا بقى التخطي، هقف هتمسك بيها، ولا هتخطى، ولا هتخلص منها، ولا هعالجها، ولا يعني ده برضو من المعضلات اللي هي بس ساعات الانسان بيبقى عنده الوعي ان هو قادر يختار انا عايز اتمسك بهذا التقليد ولا لا، وساعات هو مش واخد باله ان هو عنده اصلا حريه الاختيار، ان هو مش واخد باله انه زي ما انا كنت بتكلم من شويه على ان انا دخلت هندسه عشان ارضي اهلي. ممكن وقتها وانا صغير ما كانش عندي الوعي الكافي، زي اغلب الناس لما تيجي تخش ثانويه عامه وهم مش عارفين هم عايزين يخشوا ايه، ما عنديش الوعي الكافي بتاع لا على فكره انا ممكن اجيب مجموع كويس واختار اخش حاجه بمجموعه اقل مثلا بالنسبه للفكر بتاع كليه القمه مثلا، وواحد تاني يقول لا هو اهلي عايزيني اخش اداب بس انا عايز علوم، فانا هغير اصلا من ادبي لعلمي وماليش دعوه. وفي واحد ما ياخدش باله خالص، هو ماشي مع تيار. وانا مش بلوم دوت، انا بس بقول ان الاثنين موجودين، في واحد بيكتشف انه يقدر يعمل ده، وفي واحد لا بياخد كتير علشان يعني ياخد الخطوه دي. انا برضو حصلت نفس القصه مع اهلي. انا دخلت هندسه عشان ارضي اهلي، والموضوع تم بنعومه شديده جدا، محدش ضغط عليا، السنه العيله كلها مهندسين، فانت برضو لازم انت كمان بقى والا عار. فدخلت الهندسه وما كنتش طبعا زي ما بتقول، انا ما كنتش واعي للمواضيع دي، كنت راضي ومتقبل تماما لغايه ما خلصت. وبعد كده بتحس انا مش مبسوط، انا مش سعيد باللي انا فيه، لا ساعه الدراسه كنت مبسوط ولا بعد الدراسه مبسوط. تمام. فابتدت تحصل بقى الصحبه يعني. صحبه ولا ثوره؟ بص، هي ثوره مرتبطه بفعل، انما الصحوه هي بتبقى في الاول كده حاجه انت حاسس بيها يعني. طيب نخش على علاقتك بقى بالروايه، علاقه المؤلف بالروايه. في كاتب اسمه جيمس برايدل، في احد كتبه قال ان التقنيات بتاعتنا هي احنا بس، احنا افكارنا في صوره اسلاك، في صوره برامج، في صوره كده. احنا لما بننتج حاجه بنجسد فهمنا للعالم في الحاله دي، سواء كانت تكنولوجيا او اي حاجه. فده طبعا ينطبق ضروره على الاداب وعلى الفنون. طيب يعني انت عمر واحد من جيل الالفيه، تمام، تاثرت بمجموعه من العوامل اللي اثرت على الجيل كله المشتركه، وده ظاهر في الروايه بتاعتك. خلينا نحاول اننا نحددها في نقول مثلا الحاله الثقافيه للجيل الالفيه، لانها مميزه، لان هو الجيل مر بمواجهات من التغيير والتجديف يعني فده نقطه مهمه. الحاجه الثانيه الارتباط بالفنون وبالسينما وبالثقافه، وده طبعا باين جدا في الروايه. الحاله الثالثه التكنولوجي برضه عامل دخل جديد في حياتنا وغيرها بالكامل. فخلينا ناخدهم
واحدة. اوكي. اول حاجة الحالة الثقافية. تمام. طيب انت يا عمر اتكلمنا عن احنا عموما خلينا نقول ان احنا جيلنا ظهر في ظل حالة محافظة، حالة ثقافية واجتماعية محافظة. كانت في سيطرة من مش عايز اقول بقى التيارات الدينية او كده، بس يعني ده اللي كان حاصل، يعني كانوا موجودين يعني متغلغلين ومؤثرين جدا جدا، وده ايه يعني انعكس بالتدريج على او انطبع بالتدريج على المجتمع كله. تمام. وده ارتبط برضو بمجموعة من خلينا نقول مناهج التفكير. كله مؤمن بحاجة واحدة، عنده يقين متمسك بيه، وصعب انك تناقشه، وصعب ان انت لو في كمان دروع ان انت تخليك ما تخرجش، ما ينفعش ان انت تطلع بره. طيب تمام. هل انت عشت الحالة دي او انا حامي ده على الرواية، يعني هو كذا مرة الناس بتقرا مثلا اول يعني 10 صفحات 20 صفحة فتسألني السؤال المعتاد ده انا ببقى حافظه: عمر هو انت حالة 17 انت البطل؟ ده السؤال اللي بيتسأل لي على طول. فبقول له طب كمل للاخر وبعد كده اسألني السؤال ده، لان يعني في حاجات في قدام يعني بتبين بقى. مش هقول الدنيا ماشية ازاي، ولكن انا بصورة مباشرة او غير مباشرة لازم يعني انا قاصد ان انا احط حاجات بتدل على تفكيري. يعني انا عايز ايه تعمل، مش لازم على لسان حالة 17 اللي هو البطل الرئيسي، على لسان دكتور او على 4 او عماد او غيرهم، كل واحد ويقول حاجة انا حابب ان انا اقولها بصورة او باخرى، او انا مقتنع بيها او حتى كارهها، فحابب ان انا ابروزها جوه علشان تكون واضحة. في حالة يعني لو احنا بنتكلم على التيار الديني او كده، حالة 17 للناس اللي هي ما قرتش هو ملتزم، وملتزم هنا بمعنى انه زي ما قلنا كده هو محافظ، ما بيحبش انه علاقاته مع البنات مثلا فيها حدود واضحة. الدكتور بيتكلم معاه كذا مرة بيقول له انت بتعمل ده لاسباب دينيه ولا لاسباب ايه بالظبط، فهو نفسه بيبقى فيه تردد جواه، يعني في ممكن يكون جزء عامل بسبب تربيته الدينيه، وفي اجزاء تانية بسبب ان هو لا شايف انه مش مرتاح لدوت. وهنا هيبقى في مشكله، هل عدم الارتياح ده بسبب تربيته الدينيه وهو مش واخد باله، ولا بسبب انه فعلا مش ما بقاش قادر يحدد، يعني هو وصل لمرحله ان هو مش قادر يحدد اذا كان فعلا ده بسبب نوعيه تربيته ولا رغباته الدفينه في انه يتعلق بانسانه معينه او حاجه زي كده. فده شيء حبيت ان انا اطرحه، لانه اكيد واجه اغلب جيلنا. يعني لما النهارده تيجي تسال ناس كتيره جدا من مواليد الثمانينات التسعينات، مش عايز اتكلم فيها بعد كده ان هو جيل مختلف شويه، هنلاقي ان اغلبهم يعني ممكن يكون عنده الى الان، ممكن يكون النهارده هو انا بتكلم 80 90 يعني المفروض ان هو محسوب النهارده شخص ناضج، ولسه عنده مشكله في التواصل مع الجنس الاخر، ان هو مش عارف يتكلم، بنت مش عارفه تكلم ولد، والولد مش عارف يكلم البنت من غير ما يحس ان في يعني مشكله. يعني هل انا بلغت لما انا قلت صباح الخير بطريقه معينه؟ هل انا بلغت لما انا النهارده جبت له هديه في عيد ميلاده؟ هيفهمني غلط، هيقول عليا بنت مش كويسه. لا يعني هو ممكن يكونش بيفكر اصلا في ده، وهي يا عيني عماله تحسبها بالورقه والقلم بسبب هذا النوع من الظروف اللي كنا كلنا محبوسين فيها. انا النهارده لبست في مناسبه عامه مثلا الوان معينه، هل ممكن الناس يقولوا عليا ان انا شخص متحرر بسبب الالوان ديت؟ ففي حاجات كتيره احنا عانينا منها كجيل، يعني انا برضو بتكلم على الجيل بتاعنا انا منحاز ليه، احنا عانينا كتير من المواضيع ديت. حكم الاخرين علينا، ومش عايز اقول المزايدات، ولكن في بعض الاحيان توصل للمزايدات بتخلينا مش عارفين نعمل حاجه من غير ما نفكر هو الناس هتقول علينا ايه وما تقولش علينا ايه. انا متخيل ان الدكتور تحرر من ده، الدكتور اللي هو بيتكلم معاه هو متحرر من ده من زمان، وده خلاه يمكن فاكر ان هو افضل من 17، في حين 17 الى الان في حاجات هو لا عنده حساسيه في ان هو يعملها، او ان هو يعني
ومتقبل ان الدكتور بيتنمر عليه ان هو مش قادر يعمل. تمام. طيب انت قلت برضه ايه كلام مهم جدا. انا عايز اشاور على نقطتين فيه. اول نقطه ليها علاقه بالتغير اللي احنا مرينا بيه. يعني احنا خلاص طلعنا على الاجواء المحافظه دي وترسخت جوانا، لكن مع الانفتاح على العالم والانترنت وكده اتفاجئنا ان العالم مختلف عن ما طلعنا عليه، ومع الافلام ومع المسلسلات وكده والقراءه لقينا ان العالم مش بالظبط زي ما احنا طلعنا عليه، لا في حاجات تانية بالعقل احنا مش قادرين نشوف انها غلط، لكن احنا كانت عليها خطوط حمراء. فنتج عن اللي حصل ده تعارض تناقض أنشأ الصراع جوانا. في اللي عدوا وصلوا لقناعات معينة وفي اللي وقفوا في مكانهم. فدي نقطة مهمة. يعني أنا متصور إن هي القصص كلها بتتكلم عن كل الروايات عموما بتحكي عن نمو الوعي. البطل بيمر الرحلة تمام علشان وعيه ينمو. ده بينطبق على حالة 17. هو بدأ من منطقة لما بدأنا معاه وكملنا معاه هو نفسه اتغير، اكتشف نفسه، حقق المقولة بتاعت سقراط اللي هي اعرف نفسك. وهنا أي بطل في نهاية أي رواية تمام الجايزة بتاعته إن هو فعلا يكون عارف نفسه. ده الكاركتر ارك بتاعه. بالظبط. فهو هنا اتعرف 17 على الحقيقة اللي جواه، اللي هو اللي كانت مدفونة جواه، وكانت مش بقى المجتمع، النظام السيستم الإنساني دافن جواه حقيقة فظيعة جدا، مش فظيعة بالمعنى الوحش، حقيقة ضخمة قصدي يعني. فهي بدأت عشان ما نحرقش. شكرا. بس ايه انا برضه مش معنى كده ان انا بحرق، لان كل القصص بتحكي القصة دي، كل الروايات وكل الافلام بتتكلم. هتلاقي في الاخر البطل او البطلة بيوصلوا لان جواهم حاجة عظيمة جدا هم مش عارفينها. كان المجتمع كله متحالف علشان لا اراديا طبعا مش عامل علشان يدفنها يعني. طيب مش هطول. لا براحتك. النقطة الثانية فكرة العلاقة بين الأولاد والبنات أو الرجال أو الستات تمام. الحساسية دي ليه المجتمع تحديدا مركز عليها؟ دي ده سؤال أكبر مني بس هو مرتبط على طبعا مرتبط بس لما أقوله في الرواية بطريقة غير مباشرة غير لما أنا أجاوب دلوقتي بطريقة مباشرة، ده هيبقى رد غير شافي وغير عادل. انا متخيل ان دوت تراكمات، ده اللي انا بقوله ده مش هو يعني مش لازم يكون حقيقه مطلقه، ولكن هو مجرد رأي قابل للنقد. هو تراكمات من استحقاقيه حصلت في وقت من الاوقات خلت ان لازم في مجموعه من الناس هي اللي معاها الحقيقه، وانتوا لازم تسمعوا الحقيقه دي ولازم تكونوا موافقين عليها والا يكون في مشكله ما او حاجه زي كده. ده اعتقد المحور الاساسي ورا ان ليه الجيل بتاعنا بيعاني من حاجات زي كده. ففي ناس قالت لهم ان ما ينفعش يكون في اختلاط. انا بحترم ان حد على فكره يقول انا مش حابب ان انا اتعامل، ده حقه. يعني انا مثلا ممكن يكون في ولد او بنت مش حابين ان هم يتعاملوا مع ناس ثانيه من ده تمام، ولكن الصدام بيحصل بعيدا بقى عن الحكم عليهم. الصدام بيحصل بمجرد ما يبقى الانسان عايز يخلي كل البشر زيه. يعني انا النهارده بحب اكل مكرونه، بس مش هقول لكل الناس لازم تاكلوا مكرونه يبقى انتوا مش هتخشوا بيتي مثلا، حاجه زي كده. ده مش ده هنا بيحصل الصدام. احنا جينا تعرض لهذا النوع من الصدام، بقى في احكام كتيره علينا بتخلي اغلب القرارات اللي احنا خدناها مش قرارات حقيقيه، يعني مش قرارات باختياراتنا في كل شيء. يعني انا ضربت مثال مثلا الكليات، ولكن بنفس كل حاجه، من اول اكل اللي بتحبه ايه، اللبس اللي انت بتلبسه، طريقه الجواز اللي انت هتتجوز بيها، اهتماماتك. يعني هل يعقل ان كل الناس بتحب تلعب كوره؟ هل فعلا هو ما شافش غير الكوره، ما شافش غير ان هو دوت اللي المفروض.
وما ينفعش يشجع حاجه غير الاهلي والزمالك، يعني هو ما ينفع، هيبقى شيء غريب جدا باستثناء يعني انا معجب جدا جدا بثلاثه اللي هم المحلويه والمصراويه والاسماعيلاويه، لان هم خرجوا بره الاتحاد السكندري. بحس، انا اسف مش قصدي حاجه، بحس ان هو الاتحاد السكندري اصلا بتشجع الاهلي، فاللي هو يعني فدي بتبقى. لكن الاسماعيلي مثلا لا، هو اسماعيلاوي ممكن يكون بيشجع الاهلي، بس قدام ماتش الاهلي لا هشجع الاسماعيلي، وطبعا يعني هيبقى الحته ديت. فانا بس بضرب الامثال دي ايه علشان ابين ان الخروج من تحت العباءه دي شيء صعب جدا بالنسبه لجيلنا. الجيل الموجود حاليا انا كان مع الناس اللي هي اتولدت في بدايه الالفيه الجديده فما بعد، انا مش بقول ده كويس ولا وحش، ولكن انا بعرض الاختلاف. لا، هم مختلفين في الحته دي، عندهم قدر معين من الاختيار الحقيقي، الاختيار الحر، عنده اراده انه يقول انا عايز اعمل كذا ولا كذا. يعني يعني ممكن يكون مثلا في انا مثلا في عيلتي مثلا اسرتي كلهم محجبات. انا متخيل ان الجيل الجديد اللي بتختار انها تكون محجبه هي بتختار ده عن اقتناع كامل 100%. انا اللي مختار اعمل كذا. هرجع 10 سنين 20 سنه ورا، اللي بتختار تعمل كده في جزء منهم طبعا اقتناع حر، انا حابب اعمل كده، ولكن في اجزاء تانية كتير ليها علاقه ب انت لازم اول ما تخشي زي مثلا تانية اعدادي ثالثه اعدادي اشوفك متحجبه، سواء بالامر او بالتقبل المجتمعي، اللي هو ان احنا مع الوقت هنبقى كلنا كده بصوره او بنفس الاسلوب. لو انا النهارده في اسره ما بتشربش سجاير، هيبقى شرب السجاير شيء صعب جدا ان انا اختاره. فانا النهارده مش هاجي ادعي ان انا بطل ما بشربش سجاير، بس مش هعرف ادعي ان انا بطل في حاجه زي كده، او ان انا ليه، لان والدي مثلا ما بيشربش. لكن لو كان والدي بيشرب كان هيبقى سهل عليا ان انا اعمل دوت، ويمكن حتى الاعتراض منه اذا كان شايف انها حاجه مثلا مضره مش هيبقى بنفس القوه بتاعه والدي اللي هو مثلا قرر انه ما يشربش سجاير بالنسبه لاسرتي او كده. طيب تمام، يعني انا فاهمك تماما، متفق مع كتير من اللي انت قلته، وان كان برضو ايه يعني اطلاق الامور ايه يعني يعني برضو الجديد. يعني انا هقول لك على حاجه، انا عندي بنتي اولى ثانوي، تمام، قررت انها تلبس الحجاب، وانا كنت معارض اكتر، انا ما كنتش عايزه تلبس الحجاب. اختلفنا في الموضوع ده، وانا في الاخر صعب خلاص ده قرارها يعني. انما هي قررت ده ازاي؟ هل قررته عشان هي شايفه ان ده الصح، ولا تاثير المجتمع اللي بره البيت اللي هو بعيد عن سيطرتي انا وبعيد عن تدخلي انا كان من قوه بحيث انها كده. هم عندهم درجه من الاستقلاليه فعلا تخليها مثلا تتحداني، تقول لا انا عايز البس حجاب، تمام، ده موجود، ولكن بشكل ما السيطره جت من مكان تاني. فهمت تمام. بالنسبه لفكره الرجل والمراه، هي برضه خلي بالك يا عمر، يعني انا اعتقد انها مش خاصه بالمنطقه بتاعتنا احنا بس او بجيلنا احنا بس، لا دي موضوع يعني موجود في القدم وموجود لغايه دلوقتي. يعني تلاقي العلاقات بره الدنيا ممكن تبقى انها منفتحه ممكن كده، لكن التوتر موجود خاص في العلاقه بين الرجل والمراه موجود. وخلينا برضه يعني برضه عايز اكون محدد في النقطه ان المراه في العلاقه دي او في الحيز ده مظلومه او محطوط عليها او يعني مقيده. فهي دي بقى النقطه، يعني ايه السر ان الست عليها دايره كده، تمام، مخليه في مش عايز اقول محرمات، انما في مشكله بخصوصها مش زي الراجل. يعني دي مشكله ثقافيه في العالم كله، مش خاصه. انا مش عايز اتكلم برضو في يعني انها في مصر بالذات او لا، هي مشكله فعلا في العالم بدرجات، والاسباب ساعات بتبقى ثقافيه وساعات بتبقى دينيه. يعني برضو في ناس شايفه ان القوامه مثلا، بعض العلماء بيبقوا شايفين القوامه جزء منها ان الست تسمع كلامي، او ان انا اسف انا مش بقول انا معتنق الراي ده، ولا بقول ان في ناس بتفكر كده، او ان هم بسبب ان هم، انا اسف الكلمه، هي كلمه اتقالت كده في ديننا ولكن تفسيرها هو اللي انا بعتذر عليه، ان هم ناقصات عقل مثلا او كده، فالراجل هو بقى اللي كامل العقل وانتوا لازم يعني فده جزء ديني. لكن في جزء ثقافي تاني، ان حتى الناس اللي بره
لوقت طويل جدا كانوا مانعين ان المراه تصوت مثلا في البرلمان او حاجه زي كده. فاللي هو يعني انا مش قصدي حاجه، بس هم كانوا باصين بيعملوها مش باسباب دينيه، لا بيعملوها باسباب ثقافيه، ان الست مكانها البيت، ما ينفعش تخرج غير باذن يعني، ولازم بالضروره الشديده، وما ينفعش يكون ليها اختيارات او ليها طموحات، لا هي صنعت كي تكون زوجه وام مثاليه. يعني هو ده هدفها في الحياه، which is برضو على فكره ده المفروض يكون هدف الراجل، بس ما حدش بيساله، يعني ما حدش بيحاسبه بقى، حد بيقول له انت بقى فعلا اب مثالي، هل انت الزوج المثالي انا المفروض ادور عليه؟ ف يعني يمكن انا هنا هقول يعني حاجه كوميديه شويه، يمكن هو الراجل اللي فارق معاه المواضيع دي، لكن الستات مكبره دماغها عادي يعني، ما يعملوا يعني فاهم. ف وفي نساء اقتنعت ان احنا المفروض نسمع كلامه. انا مش شايف الموضوع ان نسمع كلام مين، او يعني انا متخيل ان انا بسمع كلام مامتي مثلا يعني هل ده يقلل مني او يخلي مامتي هي شخص مسيطر او بتاع؟ لا، لو انا مقتنع باللي هي قالته هسمع كلام، وساعات هي بتاخد برايي، ساعات بتاخد بنصيحتي. نفس الكلام لما كنت مرتبط في بعض الاوقات كان ممكن اخد منه، مش بقول انا مثالي، هو برضه كان بيحصل مشاكل لكن الطبيعي ان في اتنين يعني يعني هي رحله مشتركه راجل وست. فالقصه المعروفه بتاعت سيدنا ادم وستنا حواء، مفيش حد احسن، يعني ربنا سبحانه وتعالى ما جاش فضل مثلا سيدنا ادم لما نيجي نرجع يعني للدين، ما فضلش ده على ده، فاهم؟ هو كل الموضوع ان هو قال ان ده جاء قبل ده، يعني هنتكلم لو هنتكلم في الدين يعني. بس هم اعتبروا ان الاسبقيه دي خلاص يعني اعتبر كده ده مش صح، بس يعني الوعي العام عند الناس اعتبروا، وده يعني ده امر ميثولوجي قديم، يعني ان هم اعتبروا ان ده طالما هو جه الاول وهي جت منه، يبقى يعني هو بسم الله ما شاء الله هو بقى اللي هو الاصل يعني. انا دي بسال الاسئله اللي دخلت في المنطقه دي لانها في النهايه برضه ليها علاقه بالروايه اكيد. بالروايه. طيب خليني برضه يعني ناخد سؤال تاني، واحنا كل ده بنقرب من الروايه. اوكي. الراجل بيخاف من المرأة؟ الراجل بيخاف من المرأة وبيعمل نفسه مش خايف منها، بس هو خايف منها. مش كله، ولكن اللي عامل عاملة بيبقى خايف منها، ده حقيقي. يعني هل ممكن نقول ان السياق العام الثقافي اللي هو كله بيتجه ناحية قمع المرأة بعنف، انها ما تنفعش، هل ده ممكن يكون بيعكس خوف انساني عام من الرجل اتجاه المرأة؟ لا، هو بيبقى حالة، أنا برضو مش بقول أنا معايا الحقيقة المطلقة، ولكن رأيي إن بعض الرجالة بيبقى رجولتهم هشة تخليهم مش عايزين أي منافسة. يعني هو مش عايز، يعني إيه واحدة أشطر مني في الشغل إزاي؟ يعني إيه واحدة مديرتي؟ فدي برضو يعني إيه واحدة تسوق العربية؟ شوف الموضوع وصل لإيه؟ تسوق العربية وأنا قاعد، لا أنا اللي أسوق. انا مش ضد ده لما يكون من باب الجنتله، يعني اللي هو لا ليه تتعالي، هل تسمحي لي انا اللي اسوق بدالك؟ لكن انا عارف انها عارفه السكه وعارف انها هتسوق يعني احسن مني، فانا مش معترض. يعني في وظائف، مش هتكلم على يعني على افراد او اسماء، بس في ناس انا يعني قابلتهم في حياتي كانت احد مشاكلهم انهم مش عارفين يتخصصوا في الجراحه بسبب ان هم ست، لان مفيش ولا واحد، يعني مش عايز اقول ولا واحد، انا اسف يعني ده تعميم وحش، لكن في رجاله كتير خايفه انها تبقى في سرير العمليات واللي بتعمل العمليه جراحه ست، هو فاكر ان هي هتبقى متخلقه في البيت مثلا فتيجي تطلعها مش عارف هو فاكر في ايه. بس فهذا النوع، طبعا هذا النوع من الرجاله شايفين ان الست خطر، وشايفين انها تخوف، وده شايفه تعميم خاطئ. يعني انا شايف ان لا، مش كل الستات، يعني لو انت شايف ان الستين دول مثلا خطر، فال90% التانيين مش مضطهدينك يعني. طيب انت بتقول هذا النوع من الرجاله، هذا النوع ده كتير قوي، على مر التاريخ النوع ده هو يعني اجيال واجيال كده مدى التاريخ. كان قاعدين بيسمعونا بيعانوا اصلا من انت مدى احنا ما كنتش منهم يعني. انا اسف لو احنا بنحل اي مواجهه صغيره يعني. ده بقى الموفون، يا ترى انت خطيت المشاكل دي ولا يعني طيب انا متصور يعني اسمح لي ان انا اقول رايي في الموضوع ده، لان هو موضوع علاقه برضه بالروايه.
ان الموضوع ليه جذور لمرحله من الوعي احنا مش مدركينها. دي حاجه حصلت زمان قوي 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 في البدايات، في التاسيس قبل ما كده حصلت، ونتج عنها الخوف الشديد ده من الرجاله او من الذكور تجاه المراه. ممكن نعتبر انها ايه يعني نوع من الصراع ما بين اليانج واليان في الثقافه الصينيه الاسيويه. اليانج اللي هو الطاقه الذكوريه اللي هي الطاقه اللي ليها علاقه بالماديات، اليان اللي هي الروحانيات، حاجه عشان كده دايما مرتبطه بنسميها الطاقه الانثويه، حاجه مرتبطه بالعاطفه بالمشاعر بالوجدان. الرجاله او الطاقه الذكوريه لا، اللي هي بقى الحاجه الماديه القوه وكده. ففي وقت ما كان في توازن، كان في كده لغايه ما حصل انقلاب، او ممكن طبعا احنا كلها تخرصات يعني علماء الميثولوجي بيتكلموا في الموضوع ده. فبالتالي بيقولوا انه كان السائد زمان الربوبيه الاموميه اللي هي الطاقه الانثويه كانت هي السائده في ازمنه الزراعه مثلا، لان الست كانت هي بتزرع، كانت هي كده، الرجاله كانوا بيصيدوا. لكن لما ظهرت الزراعه والانسان وصل للزراعه بعد الصيد، فخلاص الست تحررت من الراجل، مش محتاجه قوه عضليه عشان تصطاد، هي بتزرع، فبقت هي ايه يعني هي المسيطره والمهيمنه. فالرجاله حسوا بالغبن بقى يعني بعد هجوم الموضوع ده. فبقى الموضوع يعني في حساسيه شديده جدا من ناحيته، فحصل بقى الانقلاب الذكوري، وتم التنكيل بالمراه على افظع الصور، وتم حط قوانين ولوائح واعراف تخلي دايما الراجل هو اللي فوق. طيب طالما قلنا ان الطاقه الانثويه هي اللي ليها علاقه بالوجدان والمشاعر، هل كده ممكن نعتبر ان الحب بين الرجل والمراه بيخلق نوع من التحرير للرجل من القيد ده، طبعا هو ايه، هو محطوط في نوع من الماتريكس يعني برضه ايه. الرجاله في النهايه حتى اللي منهم بيعملوا كده، ما هماش بيعملوا كده وهم بقى فرحانين بنفسهم، لا هم نفسهم قيد على عقلهم، هم قال لهم ان ده كده. هتلاقي الراجل برضه حاجه يعني ايه، هتلاقي الراجل وحش والستات كده، انما هو جوه البيت زيه زي العيال الصغيره اللي موجودين، هي بتحركه وبتوديه الكلام ده تمام. وده بيحصل كتير جدا جدا في رجاله ضايعين والله على فكره. فالراجل في التمثيليه دي او في الموضوع ده هو ضحيه زيه زي الست. فهل هنا ممكن نعتبر ان الحب، وجود علاقه حب حقيقيه، ممكن تبقى مفتاح لتحرير الاثنين من القيد ده؟ انت بس قلت كلمه اللي هي الكلمه حقيقيه، حب حقيقي يعني، هو بس برضه عشان هو كلمه الحب دي بيتم بالظبط طبعا استغلالها بطريقه مش احسن حاجه، مش اي علاقه بين اثنين هي علاقه حب حقيقيه. ممكن يكون فيها حب تملك مثلا، حب سيطره، حب المكتسبات اللي بياخدها من العلاقه ديت. ولكن لو في فعلا حب حقيقي بين الطرفين، فوقتها هو وهي هيبقوا بيدوروا على الصلاح. ازاي؟ والصلاح ده مش هيتم بين اتنين خايفين من بعض، او اتنين في نديه ما بينهم، او ان بيشوف ازاي هيمسك له غلطه على اللي حصل هنا مره وهنا. هيبقى في حاجات بتتعدى ده لو كان في حته اللي هو ايه الترو يعني في جزء حقيقي لموضوع المشاعر. لكن حاليا الموضوع الحب ده بقى شيء نادر يعني، ما بقاش موجود بجد يعني، ده للاسف. صحيح. وخلينا برضو ايه يعني نقول ايه يعني ان وراء ان هو بقى شيء نادر وان هو يعني مش موجود بكثره، لان هو كان بيتحارب. يعني طالما اعتبرنا ان الحب هو فعل مقاومه للهيمنه دي، للسيستم اللي موجود من زمان جدا، اللي احنا مش عارفين مين اللي حطه او كده، بس احنا حاسين بوجوده. لو اعتبرنا ان الحب ده فعل مقاومه، فطبيعي ان الوضع السيستم ده مدرك لده، وعشان كده هنلاقي ان الحب بيجرم وتحت مسميات وتفاسير واسباب مختلفه، تحت كلمه عيب مثلا او فاهم بالظبط، بتخلي الناس او ايه او بيتزيف يعني ايه، ناس مش عارفه ايه هو الحب، نفسها انها تعيش المشاعر وبتاع وكده، ان هم مش ما دخلوش في التجربه دي محتاجه تفتح للوعي مش موجود عند اغلب الناس، وممكن ما يكونش عند اللي كاتب برضه الروايه. مش بالظبط.
حالة 17 بطل الرواية كان بيعيش قصة حب عنيفة جدا جدا. أنا برضو مش عايز أحرق أحداث، لكن دون يعني نتكلم بحذر شديد يعني كده. إن العلاقة دي كانت مدخل للوصول ليه. كانت نقطة ضعف عنده. وفي نفس الوقت كانت نقطة القوة. يعني هو قدر ما كانت نقطة الضعف لجهة ما، أو يعني كيان ما، أو حد ما يعني حاول إن هو يتسلل له من خلالها، كانت في نفس الوقت هي أداة وصوله للوعي وإدراكه لنفسه ولحياته. وعلشان كده كان برضو في جهة أخرى كانت بتحارب العلاقة دي، بتحارب الحب ده جوه، بتحاول تضغط عليه علشان انت انسى، تخلى عنه. فهنا يعني انا اتصور ان انت يعني الكور الاساسي في الروايه عندك كان العلاقه دي. انت عملته يعني بلاش اقول بوعي او غير وعي، بس هو موجود وبقوه. تمام. فهنا فعلا الحب كان مدخل للاتصال بالحقيقه الماورائيه، سواء لينا سواء للكون. تفسير الرواية كلها بيعتمد على العلاقة دي، هل هنفضل ملتزمين بيها ولا هيقدر ان هو يفصلها؟ ده اللفظ اللي كان بيستخدمه الدكتور يعني. تمام. طيب احنا كده اتكلمنا عن الحالة الثقافية اللي احنا نشأنا فيها كجيل الألفية، ودي مش هي بس اللي زي ما قلنا العامل الوحيد، في كمان العلاقة بين الأدب والتأثر بالأدب والفنون والسينما وكده، وده واضح طبعا جدا في الرواية، سواء بالاستعانة بالجيمز. عندنا أمثلة كتير جدا من الجيمز ومن الأفلام. ممكن تكلمنا عن الأفلام اللي أنت يعني أثرت فيك أوي؟ هو دايما الناس بتفتكر ان ذوقي هو ذوق حالة 17، ان هو حالة 17 كان في احلامه كان بيدي ريفرنسز كتيرة لافلام مختلفة وجيمز زي ما حضرتك ذكرت. بس انا مش ذوقي نفس ذوق حالة 17، في حاجات مشتركة ولكن في حاجات تانية كتير بعيدة عني. فانا كان نفسي مثلا اذكر ان انا عايز جوايا كده، لما اذكر كمان كذا، بس ده بعيد عن التشريح بتاع 17. لان انا 17 عندي ليه بورتفوليو كده حاطط ليه، وزي كل الشخصيات المحطوطه برضه يعني 4 ليها ذوق، عماد ليه ذوق، كل شخصيه من الموجودين ليهم نيره ويمنى، يعني كل دول ليهم اذواق مختلفه. فانا حاطط ده يتفرج عليه، ده ما بيتابعش اصلا، ده بيعمل كذا، ده خروجاته كذا، ده بياكل كذا ساعات، ومش بالضروره كلهم يكونوا متسقين معايا. انا ضد فكره ان الكاتب يحط شخصيه شبهه 100% جوه الكتاب. ففي الاخر هتلاقي ان الحاجات اللي انا بحبها فعلا مش للاسف مش موجوده هنا. يعني مثلا حاجه زي انترستيلر مثلا مش هتلاقيها، ولكن هتلاقي ايدج اوف تومورو. ده حصل. هتلاقي كذا ريفرنس لذا شاينينج، وكان مفيد لاحداث الروايه. يعني برضه ما حطيتوش لمجرد انا بحب الفيلم ده، لا، عشان الحته دي هتكون مفيده في شرح ده. انا عايز برضه اقول ان الجزء الفيجوال، الجزء البصري كان مميز جدا. هو الاعتماد طبعا عمر بيتكلم الاحداث كلها عباره عن الاحلام لغه بصريه بالكامل. فالجزء البصري هنا كان واضح وكان كثيف جدا جدا. هل ده لمجرد ان انت مهتم بالاحلام وده استدعى اللغه البصريه، ولا انت بسبب المشاهدات الكتير الجيمز كده؟ هو بسبب ان انا كنت انا عايز ادي رساله معينه، حسيت الرساله دي مش هتيجي غير بطريقه كتابه مختلفه. يعني احنا فتره الموف اون مكتوبه بطريقه غير تقليديه، هي عباره عن تفريغ شريط. يعني هو احنا قاعدين زي ما كاني مثلا انا بتكلم مع استاذ شريف دلوقتي، ففي حد اخذ الشريط الصوت بتاع القعده ديت وسمع اصواتنا بس. فالاسلوب دوت محتاج معاه مساعده. فكان حلقه 17 كل شويه هو بيشرح له، انت النهارده بتشرح له حلم، عارف انت انا عايزك تتخيل كده اخر حلم انت حلمته وبتحاول تشرحه لبني ادم، صعب جدا
فبتضطر انك تستخدم ريفرنس. فالريفرنس بتاعك ايه؟ يقول له بص الصوره دي على جوجل، وده كان الاسلوب اللي هو انتهجه معاه. يقول له خش على جوجل ويقول له بص الصوره ديت، ده اللون بتاع شعر فلانه شبه اللي كان موجود في الحلم رقم مش عارف كام، ولون السما مش عارف كان شكله ايه، وهنا لما كنت ماشي في الممر ده نفس الممر ده. ما تحطش حاجه بالظبط، لان الريفرنسز كلها غصب عنك برضو انت بتشوف اقرب حاجه يفهمها اللي قدامك وتقربها له. يعني انت عايز تقول ان انت شفت حد طويل، بس طويل كام؟ انت ما قستوش جوه الحلم، فتقول له شبه اقرب حد طويل بقى شفته معدي قدامك، ما كانش طوله بالظبط بس ده كان اقرب بس. بيقول هم قاعدين في المكتب، فالحاجه اللي يقدروا يعني يوروها لبعض هي انهم يخشوا على جوجل ويحطوا له الحاجه. فده اللي خلاني استخدم الفيجوال انتربريتيشن، او يعني اللي هو التمثيل البصري او كده بصوره مختلفه. الحاجه الثانيه، بما انهم بيدوروا على جوجل فمش كل الصور هاي كواليتي. يعني هو الطبيعي ان انت بتخش على جوجل اللي بتلاقيه ساعات بيبقى لو ريزولوشن، ساعات بيكون الحاجه كروبت. فتعمدت برضه ما ينفعش كل الصور تكون هاي كواليتي. ودي حاجه سالني عليها الراجل وهو يعني وقت النشر، عن طريق النشر وهو بيراجع، يقول لي على فكره في صور مبكسله. يقول له ايوه انا قاصد ان الصورتين دول يكونوا مبكسلين، انا عارف دوت. يعني وفي صور انا ما لقيتهاش فاضطريت اعملها، انا عملتها بنفسي. بس طيب يعني ده مرتبط بايه؟ بطبيعه السرد بتاعك. بالظبط. تمام. طيب يعني السرد نفسه، الكلام نفسه كان بصري، انت كنت بتوصف حاجات كتير بصريه. تمام. طيب لو يعني احنا قلنا خلاص ده لان هنا بتتكلم عن احلام ولغه بصريه، يعني نقدر نقول ان العمل اللي جاي بتاعك مش هيبقى فيه السرد البصري ده، انا بخلي القارئ يبقى شايف الحاجه. لا انا ما بكررش نفسي، انا بحاول قدر الامكان دايما ايه، يعني هو الحياه عندي تحديات، انا بحب اعمل حاجه فاحب اعملها بطريقه لان ده هيخليني عندي الشغف ان انا اكمل. فلا انا شغال على عمل تاني دلوقتي، والعمل ده لا مختلف طريقه تانيه، حتى لو دي مثلا سمعت شويه او نجحت بطريقه معينه او كده، لا انا عايز اعمل حاجه تخليني انا اللي باشنت، انا اللي شغوف ان انا اكمل. فلا مش هستخدم نفس ده فرق في الحاله دي بالذات، او يعني انا بتكلم على دايما بقول على روايتي حاله ما بسميهاش روايه، انا دايما بحس انها شيء مختلف، مش مجرد اللي هو ثم ذهب الى كذا ثم قام بكذا، ما عنديش ديت. فانا كنت قاصد طريقه السرد دي علشان اكتف القارئ. انت النهارده بتسمع هما بيقولوا ايه ونفسك تتدخل، بس انت مش عارف تتدخل، ده حصل. انت بتتفرج على او بتسمع تسجيل اوريدي خلص، انت بتشوف اللي نتج عنه، فانت مش قادر تتدخل جوه الاحداث، وعايز تفهم ساعات ايه اللي بيحصل. يعني في حاجات ممكن ما كانش تطلع في الشريط، حد صوت مثلا او مش عارف بس بعيد فمش طالع في الشريط، فانت بتستنتج ده من كلامهم بس مش عارف مين هو ليه، هو ايه اللي جرى، فانت مش عارف تحط ايدك معه. فده انا كنت عايز دايما القارئ يحس بالعجز ده، اللي هو مش انا نفسي اقول له بلاش تعمل كذا، خصوصا ان هو القارئ بيكون سامع مثلا الملاحظات بتاعه الدكتور بعد ما هو يمشي. يعني حارس 17 خلص الجلسه ومشي، فالدكتور لسه قاعد وشريط التسجيل شغال وبيقول ملاحظات لايا كان مين. فالقارئ قاعد بيقرا ده عايز ينصح 17 بس مش عارف ينصح. طيب ماشي، خلينا برضه نقول انا شفت في الروايه تأثر يعني بثيمات بأفلام معينة. شفت موضوع طبعا طالما قلنا الأحلام يعني بنتكلم في انسبشن، بنتكلم في ماتريكس. تمام. شفت حاجة كده صغيرة يعني سيكس سنس، اللي هي الطفل الصغير اللي هو بيمر بخبرة ما ورائية ومش قادر إن هو يشرك الكبار معاه، مش مصدقينه. صح. في طبعا سورس مهم، اكس مان، افلام كوميكس، افلام رجال خارقين مشهوره جدا. خلينا ايه اسالك يعني من غير ما هنحرق احداث او حاجه كده، بالنسبه لفكره القدره الخارقه عند الانسان، عند البطل الخارق، انت شايف انها نعمه ولا نقمه؟ هل هي موجوده اصلا ولا لا؟ يعني برضو محتاجين هل في انسان خارق وسطنا واحنا مش عارفين؟ انا يعني ما عنديش كلام علمي يقدر امسكه. تمام. وانا دايما بحب اتكلم بالعلم، فمش قادر امسك ديت. لكن هل استبعدها؟ لا ما استبعدهاش. يعني هل لو طلع فجاه ان في انسان وسطنا عنده قدره خارقه هتفاجئ؟ لا، لان ما فيش حاجه علميه تضحك ده
ومفيش حتى لو انا مش شايفها دلوقتي ممكن تكون موجوده انا مش واخد بالي. ده السؤال الاول بتاع هل هي موجوده ولا لا. سؤالك بقى كان طب خليني ايه سؤال اساله يعني ايه على اعتبار ايه نعمة ولا نقمة؟ الابطال الخارقين عموما، آه. فكره ايه القدره الخارقه عند الابطال الخارقين في القصص او في الافلام، لان خلي بالك برضو ايه يعني في النهايه القصص والافلام دي ما هي الا انعكاس على حالات معينه، تمام، موجوده بصوره او باخرى، مش كلنا واعيين بيها، مش كلنا مدركين بيها، لكن ايه يعني بتظهر في الصوره دي. هل هي نعمه ولا نقمه؟ انا هقول نعمه ومسؤوليه. يعني مش هقول نقمه. يعني مثلا لو بنفس الاسلوب، يعني لو احنا كنا في القدرات، لو في واحد النهارده يقدر ان هو يمسك الازازه دي نعمه من ربنا هو مديها له علشان يقدر يمسك. ممكن في واحد تاني ما يقدرش ان هو يمد ايده ويشيلها، بس النعمه دي انا مسؤول عن ان انا استخدمها صح. يعني ممكن واحد تاني يستخدم نفس البتاع دي ان هو يديني قلمين مثلا او حاجه زي كده. فالقدرات الخارقه اللي ظهرت في الروايه دوم احرق او كده هي نعمه طبعا. وهو يعني الدكتور بتغير ما احرق كتير، انا كده بنضطر نحرق. كان بيقول لهم هم عايزينها ومين ما يبقاش عايزها. لان هو نفسه كان مستغرب وانا ممكن اعمل بيها ايه او كده. التاني لا يقول لا كتير جدا يتعمل بيها، بس هو مش مدرك ده. والمسؤول هو بقى اللي يختار اعمل ايه بالقدره ديت او لا. زي نظرك اقدر اعمل بيه ايه وما اقدرش اعمل بيه ايه. كل حاجه بقى كل قدره عندك هي نعمه من ربنا، بس انت مسؤول بقى كفايه انك تستخدمها بالاسلوب الصح. لكن هي مش نقمه، ما ينفعش تكون نقمه خالص. حتى لو كانت هتخلي صاحبها مش سعيد. لا يعني بحس بقى الحته ديت هتخليه منعزل مثلا عن الناس، تخليه فريكي كده، شخص الناس متشائم متطاير منه. لما كنت بتفرج على الاكس مان زمان كنت بقول ان مثلا مش عارف انتوا شفتوا افلام الاكس مان ولا لا، بس اللي شافها بيبقى عارف ان كل واحد عنده قدره معينه. في واحد مثلا كان بيقرا الافكار، فاللي بيقرا الافكار ده في ناس هنفتكر دي نقمه، لان هو هيعرف بقى كل الناس جوه دماغها ايه. الناس اللي مش طايقك يا نهار ابيض هو مبتسم في وشي كل ده هو اصلا مش طايقني، فالناس هتفتكرها نقمه. لا، هو انا هبقى شايفها انها نعمه، وهبقى شايف انه المفروض اخد مناعه من الناس بتفكر فيه ازاي. يعني هو تاني مسؤوليه بقى اختيار القدره دي، ان هو يستخدم القدره بتاعته للحاجه اللي تفيد، فيقدر يعرف مين فعلا بيحبه وما بيحبوش. دي نعمه. ماشي، بس برضه ايه يعني الموضوع بتاعي ان هو ايه اوسع مننا، نقدر نحصره في حاله معينه. يقدر يعني مثلا ماشي هتلاقي كده، هتلاقي مثلا بطل ذا جرين مايل جون كوفي. البطل في النهايه قال يعني كان سعيد ان هو هيموت، مش قادر يتحمل. هو كانت قدرته الخارقه ان هو بيستشعر بآلام الناس وبيقدر ان هو ياخدها منهم، يخلصوا منهم. لكن ده كان بينعكس عليه، هو كان بيتعب. فنتج عندنا ان هو ايه لما كان خلاص هيعدم في الاخر كان سعيد بده وكان بيطالب بده. انا هبص لها كانه دكتور طبيب. يعني لو الطبيب النهارده وظيفته بتخليه يشوف الام كتيره جدا، بس هو اللي مختار. شوف هو هنا بقى تاني مسؤوليه. انا عندي قدره ان انا ادي لحد الدواء المظبوط او اعالجه في العمليه المظبوطه، او ان انا ابتعد عن كل ده لو انا مش قادر. لكن لو مثلا انا ابتعدت ولقيت حد مهم جدا ليا محتاج العلاج، هديهوله حتى لو كان الموضوع ده هيبقى مؤلم ليا، هعمل كده. فانا شايف طبعا ان هي نعمه. انا فاهم قصدك بالنسبه لذا جرين مايل، وانا فاهم ان هو ارتاح، بس انا متخيل ان مشكلته كانت بصته للقدره دي وعدم فهمه ليها. هو لو كان فاهمها ما كانش ده حصل، لان لو كان فاهمها كان شرح للناس ويمكن ما كانش اتسجن اصلا. هل ممكن نعتبر الوعي باعتبار ان الوعي هو الجايزه اللي ايه لكل ابطال القصص والافلام بيوصلوا لها؟ هل ممكن نعتبر ان الوعي ده قدره خارقه؟ مش هقول خارقه. الوعي بمعنى ايه؟ بمعنى يعني خلينا نقول بالمعنى العام بتاعه، ان الواحد اولا يتعرف على نفسه، يدرك حقيقه نفسه. ودي يعني احنا بنقولها كده بس هي منتهى الصعوبه ان الواحد يعرف حقيقه نفسه هو مين وهو عايز ايه، يعني يفصل نفسه عن المجتمع حاطه فيه. دي امر بمنتهى الصعوبه بياخد سنين واغلب الناس مش بتوصل له. فهل ان الانسان يوصل لمعرفه ذاته ويقدر ان هو ينسجم مع الكون الحقيقي، يبقى انسان حقيقي، هذه قدره خارقه؟
لا مش قدرة خارقة، هي ندرتها هي اللي مخلياها غريبة، لكن هي أشبه بإن كلنا مثلا غمينا عينينا وإحنا ممكن نشيل الغشاوة دي، فاللي هيشيلها هل عنده قدرة خارقة؟ لا، هو هو من الأول إحنا كلنا نقدر نشيل الغشاوة دي. بس انت لما لا ما هو احنا كلنا بس يعني نقدر نشيل، بس احنا خلاص يعني اتحطينا في مزنق، اتحطينا في مكان مخلي ان الموضوع ده امر في منتهى يعني قاعده المكان، القاعده بتاعت المكان ان انت ما تشوفش. فانت شفت الحقيقه، شلت الغشاوه وشفت الحقيقه، شفت العالم على حقيقته. وقتها هتبقى ده بينتج عنه ايه؟ معلش انا بقاطع، طبعا بس لا بينتج طبعا. عنه ايه؟ لو قلنا ان الشخص اللي هو بينسجم ده كده بياخد بقى الرسائل بقى من الكون، سواء هو صاحي وهو نايم، بيبتدي يحلم بحاجات، يشوف حاجات، يعني يحس ان هو زي الاولياء كده. فهل ده ممكن يكون لنا قدره خارقه عن لو كانت تاني، لو كانت عند الكل فهي مش قدرة خارقة. لو كانت عند شخص بعينه هو الوحيد اللي يقدر يعمل كده فتبقى قدرة خارقة بالنسبة له. طيب انت برضه من الجيل اللي اتأثر قلنا بالافلام بالمسلسلات بروايات مصرية الجيب، روايات مصرية الجيب دكتور احمد خالد توفيق وكنا من فاروق. هل ده نقدر نقول ان الرواية نوع من الامتداد للتأثر ده او نتاج عنه؟ مش هقدر اقول كده، لا يعني ممكن هلاقي مصادر الهام تانية ممكن اقولها، مثلا ستيفن كينج مثلا بكل يعني مثلا لما ذكرت ذا جرين مايل ده كان مثال في الجون. ذا شاينينج الرواية قبل الفيلم. لا في كذا حاجة لستيفن كينج ممكن اقول ان طريقة الدخلة نفسها، تقديم الشخصيات، هبتدي التروما بتاعت الطفولة زي في ايت مثلا. في ستيفن كينج طبعا هاخد بقى مخرجين، هاخد ريدلي سكوت، هاخد كريستوفر نولان طبعا. يعني انا يعني غصب عني وانا بكتب كذا مره كده بقول لا انت هتروح في سكه انسبشن ولا ايه، واروح باعد يعني بلحق نفسي، يعني باخد بالي الالهام جاي منين واقول لا انا كده انا مش عايز انحت، عايز اطلع اللي جوايا. فطبعا كريستوفر نولان وريدلي سكوت يمكن اكتر اثنين هشير ليهم. هيديوكي أنو، ليه؟ هيديوكي أنو اللي هو عامل نادية اللي انا ذكرتها بشكل واضح يعني، لان المسلسل ده انا مذاكره كويس جدا قبل ما احط ده. بس فانا هدي الالهام بتاعي مش الالهام عربي صعب، انا مش عايز برضو ازايد، لا هم اكيد في ناس كتير سابقه الكلام ده بكتير، بس انا ما شفتش كتير في الادب العربي بيخش في السكك ديت، او على الاقل بالطريقه ديت. يمكن بيمنعوا بعض المعتقدات الدينيه، بيمنعوا بعض الروتين، يعني عارف لو ايه ارى ده وده بس كلهم شبه بعض، مفيش حد بيطلع بره القوقعه ديت. فكويس ان يكون في روايات اجتماعيه، كلام جميل، بس ليه ما يبقاش في نوع تاني من الروايات العربي، كتابة مختلفة. واعتقد برضو ايه يعني الكتابة المختلفة دي يعني هنلاقيها موجودة في الجيل ده، النوعية دي من الكتابة المختلفة دي او غيرها هنلاقيها منتشرة بنسبة اكبر من اللي كانت موجودة في جيل قبل كده. وعشان كده انا ايه اعتبرت ان ده برضو مرتبط بجيل الألفية، ممكن يكون له علاقة بالانفتاح على العالم، بس حتى قبل الانفتاح على العالم يعني، او انا تجربتي كانت كده، واعتقد في ناس كده البداية كانت بقصص الجيل، القصص المختلفة. دكتور احمد خالد، دكتور نبيل فاروق، دول خدونا في السكة دي، ومن بعدها احنا لما فتحنا بقى على السينما، على الادب المترجم، تمام. فلما جينا نكتب او نقرا او كده كانت الكتابة مختلفة، ليها علاقة مفيش بقى الهموم الاجتماعية والطبقية والقرية وكده يعني. فاهم. لو حابب تفتح المجال الأسئلة للناس إذا كان فيه، أو لو كان عندك أسئلة تانية. يعني لو افتكرت خلصت. أنا هقول بس على إيه إن الرواية فيها قدر كبير من المغامرة فيها، عشان كده هي إيه يعني، هي ترجمة لشخصية الكاتب. مش هنقول إن أنت حالة 17، رغم إن أنت محتاج تكتب بقى كتاب تشرح للناس إن أنت مش حالة 17 يعني. لا ما أعتقدش. اللي عرفني كويس متهيألي مش هيشك في ده اللي بقى يعني كتير مش عارفين. بالظبط. بس انا مش ضد دوت، انا مش ضد ان الشخص وهو بيقرا يحس ان في من عمر مثلا هنا او هنا، ده مش لان مش هحس ان فيها اتهام مثلا، مفيش حاجه وحشه يعني ان انا
يبقى فيا في حاجه في 17 ده مش حاجه وحشه بالنسبه لي يعني. يا ريت يكون عندي قدوه 17 القدر الكبير من التدريب سواء في السرد. رحلة الوعي طبعا نفسها كانت متقدمة بشكل جميل جدا. النقطة بس الأخيرة أحب إن أنا أشير ليها فكرة التكنولوجي. أنت ساعات بقى لما أنت أعتقد أنت ليك مساهمة في الإخراج الفني وفي اختيار الغلاف، استخدمت ال AI. استخدمت ال AI في حاجات في البانر. ليه؟ لأن أنا في 2 اشتغلوا معايا في الرواية. أنا الكاتب طبعا، ولكن اللي اشتغلوا معايا هنا اللي هو الناس اللي ساعدتني في الإخراج بقى. إخراج يعني الغلاف مثلا عمرو جديد هو الرسم ده، فطلع عينه علشان يحط التفاصيل اللي نفسي أحطها. يعني أنا دلوقتي عايز النهارده الغلاف لما يجي يتبص عليه الناس بعد ما تخلص هترجع تاني الغلاف عشان تتأكد هل الإكس شبه نادية ولا مش شبه نادية. فهو ما شافش بني ادم شبه نادية، هو شاف يعني نادية دي شخصيه في انمي حاجه زي كده، فانا عايز اقرب له دوت. فاضطريت استخدم حاجات في الاي اي مثلا، فطلعت له الشكل اللي هو المخطوط بالاحمر علشان يقدر يلاقي ريفرنس يرسم منه. فدي حاجه. لكن انا ما استخدمتش الاي اي في حاجه ثانيه. استخدمت برامج في النص علشان اعدل في رسومات معينه جوه، علشان انا عايز اوصل احساس معين او حاجه زي كده. انت اللي استخدمتها؟ انا اللي استخدمتها. الحد التاني اللي اشتغل معايا اسماء الشامي اشتغلت في المراجعه، لان انا النهارده حاطط يعني هي زي ما قلت هي لغز، فبحاول قدر الامكان اللغز ده ما يبقاش مفكوك، ما يبقاش فيه بلوت هول. فكان لازم في حد يراجع ورايا علشان يتاكد ان لا الامور رابطه كده مظبوط، ان في الحلم كذا اتقال كذا علشان في حلم كذا يحصل كذا انصون. لان هي لا هي ليها تايم لاين صعب، ليها تايم لاين يعني يروح ويجي كذا مره علشان يقدر يتاكد من شيء. وشرح الحبكه مش عايز اقول في انهي حته كان محتاج مراجعه من عين تانية، لان انا شايف الامور تمام بس كان لازم يبقى في عين تانية. وبرده كانت استاذه اسماء الشامي كانت اشتغلت معايا في الموضوع ده كتير، يعني تعبتها معايا. كويس انها عين واحده، لان فعلا الموضوع على درجه من الدقه ومن التشابك، يعني تفاصيل كتيره جدا مرتبطه بحاجات صادقه قبل كده، فاي يعني هفو عنها ممكن يعني ممكن ضيع تسبب الخلل ده. فان انت ومعاك مساعد المخرج تمام بس اللي قمت بالموضوع ده، فده برضه مجهود كبير جدا جدا يعني. بشكر يعني باخد الفرصه عشان اشكرهم تاني استاذ عمرو جديد واستاذ اسماء الشامي على حاجه زي كده يعني. انا حاسس ان انا رغيت كتير جدا. لا خالص بالعكس انا استمتعت والناس ما تعرفش، بس اللي هو كان بيقول احمد خالد توفيق طبعا اساتذتنا كلهم يعني بنقراهم من وانا طفل، بس لو في ادب عربي اقدر اقول ان اللي انا بعمله ده امتداد ليه، فانا هنا بقى اثبتك شويه زي ما انت فلا يعني انت عارف لوحدك، طب اذا كان في اسئله من اي نوع انا تحت امر. عموما يعني ايه يعني في المواضيع اللي احنا اتكلمنا فيها، يعني سواء الروايه سواء الوعي الاحلام في اعتراض يعني كيف عن خط العلاقات. اول حاجه انا عجبني في الروايه ان بتفكرني بروايه هاروكي موراكامي، ان هو دايما في جيم فيلم، ففي حاجات طبعا بالذات الجيمز انا مش مطلعه عليها قوي، فكان حاجه لطيفه ان في ريفرنس كل شويه لحاجه مختلفه. فده عجبني وده بيعجبني في روايه هاروكي موراكامي. هو دايما بيدينا مزيكا او فيلم او حاجه جديده، فحبيت ده. سؤال، هل ذكر الطب النفسي عشان سياق الدراما، ولا انت حبيت توصل فكره برضو تابو، بتكسر تابو الطب النفسي بالنسبه للجيل بتاعنا؟ حلو السؤال. بالنسبه لاول تعليق على موضوع المزيكا، انا حاولت كذا مره ان انا ازاي احط مزيكا وهي اصلا مجموعه من عارفين في اغنيه جوه الروايه اللي خلصت، في اغنيه جوه بس محدش ياخد باله غير لما ياخدها كذا مره كده لحد ما يلاقي الاغنيه. بس ما قدرتش احط مزيكا بجد، ده كان صعب. في حد اداني فكره حلوه لوقت لاحق ان انا احط QR كود،
ان الناس تبقى قاعده وبتقرا وتلاقي QR كود فتخش فتسمع حاجه وهي دي فكره حلوه، بس انا مش يعني خلاص بفات الاوان على ان انا اجربها، لان الكتاب ده مش حابب اكرر تاني نفس التجربه. بالنسبه بقى للجزء بتاع الطب النفسي كان في تحدي كبير. 17 لما راح اول جلسه ما جاش تاني، وقعد 20 يوم عشان يرجع، 19 يوم بالظبط عشان يرجع ياخد الجلسه الثانيه. فكنت بحاول قدر الامكان ابين قد ايه ده شيء صعب وجدا عليه. ايه هو بقى اللي صعب؟ اللي دفعه انه يروح للدكتور النفسي. مفيش حل تاني، انا لازم اتعالج. هو مش لاقي حل غير ان هو يقضي على الالام دي عن طريق ان مفيش اي بديل. ده الحل الاخير بالنسبه لي، علشان في ناس كتيره بتصبر على نفسها ومحتاجه الطبيب النفسي وما بتعملش ده، وبتبقى النهايه مش عايز اقول بقى ان هو يعني مش عايز افور اقول ينتحر، ده مش كده، بس اللي يعيش بقيه حياته تعبان وهو اللي مختار انه يفضل تعبان مش عايز يتعالج. انا كنت وحبيت اكد كذا مره على حته ان صعب عليه انه يتكلم اصلا مع الدكتور النفسي. يعني هو خد كتير، اخد جلسات، مش عايز اقول عدد عشان ما احرقش، بس اخد كتير. الدكتور رزقه في النص اللي هو طب ما تقول من الاول بتتعبنا ليه؟ لان هو ما بيتكلمش. وده حاله اي حد يروح دكتور نفساني مش هيتكلم بسهوله وهيكذب عليه. انا برضو عشان اكون دقيق، يعني انا قعدت برضو مع دكاتره نفسيين بتكلم معاهم قبل ما اكتب بيحصل معاكم ايه وحاجات زي كده. دي كان جزء من مذاكرتي. بالتالي رديت على سؤالك كده صح؟ ميرسي على السؤال. حد تاني حابب؟ انا معاكي. اولا حابه اشكرك على المعلومات الجميله القيمه الحلوه اللي حسيت كاني دخلت كده مغامره، يعني دي حاجه جميله جدا. في كذا حاجه. اول حاجه البوستر، انا شايفه فوق الوش بتاعها فيه شكل شبه ده 17. ده 17. ده الشكل بتاعه. الاثنين دول عكس اللي موجود على الغلاف. ليه ظاهر كانه شبه؟ هقول لك، لان انا بعكس الغلاف 17 نايم، واللي يعدي من بعيد كده يفتكر ان هي نايمه معاه. لا، هو لما يركز في الغلاف يبقى ماسكه كده في ايديه ويبص، لا هي بالنسبه له ذكرى. فانا هنا بعكس في البانر، عامل هي الموجوده وهو اللي بالنسبه لها مش موجود. فهي النقطه دي لفتت نظري جدا. فدي حاجه مهمه. تاني جزئيه انا عايزه اعرف اكتر في حته الماورائيات بالنسبه لك. يعني الموضوع ده يعني يمثل لك ايه، او شفت تجارب حقيقيه في الموضوع ده؟ شخصيات مرت بالحاجات دي فعلا؟ يعني ما حاولتش تدعبس فيها شويه؟ لا، دعبست كتير. انا مش هقول ان انا مؤمن بالماورائيات، ولكن انا مؤمن ان في حاجات كتيره جدا في حياتنا لسه ما فسرناهاش. انا عايز اقول ان حتى الماورائيات ديت هي اسمها كده لان احنا لسه مش فاهمين هي ايه، لكن ممكن يكون ليها تفسيرات، وممكن تفسيرات عبيطه على فكره. يعني ممكن يكون ان زي ما بيقولوا كده الهوا جه مش عارف جه ازاي، حاجات اللي هي البسيطه يعني. واحنا حسب ثقافتنا بنلجأ لتصديق او يعني اختراع قصه حواليها. يعني نقول بس يبقى ده زي زمان خالص، زمان اللي هو يعني ارجع 1000 و2000 سنه و3 هتلاقي اللي يقول لك ان تفسير الصواعق عند الناس كانت مش عارف غضب الالهه مثلا، الكلام الغريب ده. دلوقتي لا، في تفسير علمي واضح. فبنفس الاسلوب ممكن ايه اللي يمنع ان يكون في تفسير مادي ملموس لكل حاجه ممكن تيجي في بالك؟ حتى الروح نفسها هي علم فاهم؟ حتى لو مش عندنا وعند ربنا، بس هي علم. في بره على فكره بداوا يدخلوا في الموضوع ده، بس من ناحيه الطاقه او الجوانب مختلفه شويه، بس يعني بداوا يتوغلوا فيه شويه، بيحاولوا. بس لحد دلوقتي النهارده هو بيسموه سودو ساينس، اللي هو يعني اللي هو مش قادر. يعني امتى يبقى ساينس حقيقي؟ لو انا عارف ارقمنه، عارف اعمل تجربه عليه، وقتها اقدر اقول ده حاجه ملموسه. بالظبط كده. زي العواطف، احنا مش قادرين نحس ايه العواطف دي بالظبط. ازاي اقيس الحزن؟ بيحاولوا يطلعوا له حاجات بس صعب لسه. يبقى هو ليه تفسير احنا لسه مش عارفين. شفت ناس كتير بتدعي ان هي شافت كذا، سمعت كذا، حلمت بكذا وتحقق. والله ممكن يكون في تفسير ابسط احنا لسه بس مش فاهمينه، وبنلجأ للتفسير اللا عقلاني لانه مريح لينا او متسق مع هويتنا الثقافيه. انا تحت امرك. ايه الحاجه اللمبه اللي نورت اللي اديتك الخطوه؟ انا عايزه ابدا دلوقتي كتاب.
يعني امتى حسيت اللي هو لا انا خلاص دلوقتي انا جاهز مستعد عايز اكتب اول روايه؟ طيب انا قلت ان هو حلم متاجل كتير. انا عايز اكتب من سنه، انا بحاول افتكر 96 او 97. وده بسبب حاجه انا شفتها. انا كنت ماشي في وات ايفر فين وشفت مشهد ما، والمشهد ده الهمني بطريقه انا قلت ده لازم يتخلد بصوره او باخرى، لازم الناس تشوف ده. بس ما كانش عندي تولز، يعني مفيش موبايل، مفيش غير ان انا اقول، بس مش عارف اوصفه. فقلت هاخد التجربه بتاعت ان انا اكتب. بس قعدت كتير مش عاجبني طريقتي في الكتاب كتير، لحد ما بقى المشهد ده عمال بيتطور جوايا وبقى روايه كامله. دي الروايه الجايه على فكره. طب انا نزلت دي ليه الاول؟ لان انا ما رضيتش انزل في اول تجربه ليا في السوق الادبي وانا لسه بختبره والدنيا ماشيه ازاي فيه او كده بالحاجه اللي انا دي كبرت معايا، ده جزء من حياتي. يعني لو انا ان شاء الله اللي نازل ده اتمنى يعني ان شاء الله يعني يكون حاجه تعجبني. مش هقول بقى ان شاء الله تعجب الناس، بس انا كمان ترضي الانتظار الطويل اللي حصل. انا لما بعمل اي مشروع عموما بتبقى الطاقه بتاعتي، يعني ايه اللي خلاني اتاخر برضو، ان انا ببقى محتاج حاجه تزقني. انا لما يعني عندي دايما عاده كده، حاجه زعلتني اخش في مشروع جديد، اعمل حاجه. قناتي على اليوتيوب باديه كده، كذا شغل اشتغلته زياده على شغلي بسبب ان انا كنت عايز اطلع من موضوع مثلا مزعلني او قلقني او حاجه. لا لازم ادوس اشوف حاجه تانية تخليني مركز. دي طريقه تخطي اي حاجه. مش بتكلم تاني في تخطي العلاقات، بتكلم في تخطي اي شيء. اي طاقه سلبيه بالظبط كده. طاقه ايجابيه في طاقه انجاز. فحول ده لطاقه انجاز بالظبط كده. كل مشروع عملته في حياتي هو كان مشكله ما وحولتها لحاجه اطلع بيها بشيء ممكن يكون افيد للناس عن المشكله اللي انا كنت ممكن مش عارف اطلع منها ازاي. لو في حد عنده اي سؤال من اي نوع او تعليق او انتقاد او اي حاجه قديمه، يعني بما ان هي حاجه قديمه مع حضرتك بتتطور يعني دايما حتى يعني في المناقشات، بما ان بقى يعني حاجه شويه خاصه بالشغل ممكن هم يكونوا عارفينها اكتر. دايما بنيجي نتكلم مع مؤلف عن مشروع يكون حاسس قوي ان هو بتاعه، وزي ما انت قلت كلمه حتى يمكن تلقائيه قوي، انا اكون راضي عنه قبل حتى من القراء يقولوا لي هو حلو ولا وحش، بس انا راضي عنه، انا حبيت ان انا اكتبه بالشكل ده. زي ما انا قررت البس تيشيرت لونه كذا بس هو مش حابه كل الناس، بس انا مرتاح فيه. وترجع دايما لفن الحكايه. هي اي حاجه مكتوبه هو فن مكتوب ومقروء، بس هو لو رجعنا له ورا قوي هو فن حكايه. صح الربابه وحكايه الربابه اللي لو رجعنا قوي خالص بقى مثلا، اكيد انا دايما متخيل ان اول يعني مثلا كان في سؤال كده يبدو هبل جدا، ان هو ايه اول روايه مكتوبه. فطبعا في حاجات كتير ما يقال ان ديت اول نص كامل وصل لنا، لكن انا دايما متخيل ان في واحده مثلا ايام الفراعنه قاعده مع حفيدها بتحكي له عن الاله امون مش عارف عمل ايه. فن الالقاء نفسه. فدي حاجه انا احب اقراها اكتر من الحاجه اللي هي جايه من الخيال. بالنسبه بقى لاحلام فتره العنوان يبان لي قوي، وانا حتى بستلم الروايه كشغل طبيعي ان انا هقدم روايه رومانسيه. الناس بتتخلف والغلاف كمان بيقول كده. وبعد كده لما اجي مثلا انا ارشحها مثلا لحد في روايه اسمها احنا بتخيلي، هي روايه رومانسيه او اسمها ايه، مش ناشئين، عارف اللي هي الحاجات اللايت اللي يبتدي مثلا وشويه تبدو حريمي الاسم مع البتاع. فانت هو انا هقرا حاجه كده فاجي لا والله لا هو مش كده خالص. فدي مغامره اصلا ليك. صح. ودار النشر دار النشر في الاخر هنقول ان هي دار النشر بتسعى للانتشار المبيعات، ان الكاتب بتاعها ينجح والروايه تنجح. فدي ما كانتش مغامره بالنسبه لك وانت بتجهز كده، خصوصا مع الغلاف. صح يعني خصوصا يعني انا مثلا انا فاكر ان كان في حد ببعت له بعزمه على صح وقال لي انا عارف الروايه وانا سمعت عنها من الاونلاين، بس انا الغلاف فهمني مش فاهمني. فدي بالنسبه لك وانت بتجهز صح ما كانش فيها قلق شويه. كان في كلمه اتقالت لي، في ناس كانت مقتنعه ان الدار هي اللي اختارت ان الغلاف يبقى كده. بقول لهم لا، ده العكس، هي الدار كانت عايزه تخلي الموضوع حاجه ثانيه خالص، وانا قالوا نفس كلامي اللي هو احنا عايزين نشتغل. بالظبط. لكن لا، انا بعمل حاجه تاني. انا بكتب علشان
اطلع حاجه انا عايز اقولها. وانا هقول كلام مش عايز اقول كلام غريب شويه، بس يعني هحاول ان انا ابسطه. لا انا عارف يعني مين ممكن يبتعد عن الروايه دي لما يشوف الغلاف. انا في رساله معينه عايز اقولها، فالرساله دي مش للشخص اللي هو لما يشوف الغلاف هيبقى متحسس لهذه الدرجه فما يخش، واللي هيخش يكتشف العكس بقى، يكتشف ان 17 اصلا محافظ، فاللي هو الموضوع مختلف، مش اللي هو كان في باله بس بعدت الشخص اللي هو ممكن يكون متحسس من ده، لان الرساله تبقى مش ليه، مش بتاعته، فبالتالي ما استفدتش يعني ما فدتوش، وهو كمان ما تعبتوش. يعني هي دي فانا مختار الغلاف بالطريقه اللي تناسب الجمهور بتاعها، اللي يتبسط منها او اللي يحب ان هو يعرف اكتر ما وراه ده، لان اللي هيركز مش هيشوف دول، هو هيشوف ده بالظبط. لما يجي بقى يركز يشوف ايه اللي موجود هنا في الكورنر دوت، هو انا روايه رعب ولا روايه رومانسي بالزبط. ولا فده اللي كنت بتكلم معاه في الدار، ان هم كانوا عايزين جنرال، هم عايزين تصنيف، فاقول لهم هو بص هي في كذا تصنيف يا جماعه، بالنسبه للناس هتبقى روايه رعب، وبالنسبه للناس ثانيه تبقى مجرد روايه ما ورائيه وخلاص، بالنسبه للناس ثالثه غموض، وبالنسبه للناس رابعه رومانسيه. الاهم ان هي نفسيه، والاهم ان هي نفسيه بالظبط. هي دي اللي انا كنت دايما اقول، حتى انا كنت بقول لهم ريحوا دماغكم قولوا رعب نفسي، وانا عارف انها مش مرعبه لهذه الدرجه، لكن بقول رعب نفسي وبتتكلم عن الاحلام، وبقى يتصرفوا زي ما هي بس. لكن طبعا كان في شد وجذب كبير بيني وبين الدار، وبين هقول لحضرتك برضه النقاد اللي هم عملوا لها ريفيوهات برضه في كذا مره، كان خلاص مش مشكله، مش عايز حضرتك في غيرك عادي يعني شوف وهي برضه ميزه ان انت قلت ان انا يعني المسج اللي ممكن توصل للي لسه هيشتري الروايه او واقف بيبص عليها بالصدفه، ان انت قلت ان ده مش بتاعه، فانت كده مش يعني اسمها ايه، مش مغلفها لك انت أيوة. انا مش بغريك عشان تاخدها بالظبط. وبرضه هي ممكن دي توديني انا بالنسبه لي انا ممكن اخدها لحاجه ثانيه، ان انا ما خسرتوش كقارئ قادر. بالظبط يعني صح. ممكن حسام ما يعجبوش فتح روايه وفهم ان هي روايه نفسيه وبتدور عن الاحلام، لكن مش ستايلي في القرايه، او مش مكتوبه حلو لناس ثانيه مش ليا، لكن في نفس الوقت انا ما خسرتهوش لما اجي اكتب لك بقى روايه اجتماعيه قدام. صحيح. فانت لسه ما جربتنيش وزعلت. صحيح. فانا لسه معاك. وانا كان ضد الصدام، يعني انا النهارده انا هدف الكتابه عند اي حد، انا النهارده بدرس مثلا للطلبه بتوعي، فمش عايز الطالب بتاعي يكرهني والا عمره ما هيتعلم مني، فانا مش عايز اتصادم معاه. فالكتابه هي اسلوب تاني لنقل الرسائل على فكره، بس بطريقه غير مباشره. يعني انا بديله درس في المحاضره عن 1 2 3، هنا لا انا بخليه هو اللي يطلع بدرس من نفسه اذا كان في درس يعني. فما ينفعش اخش واديله حاجه يعني اللي هو بالغصب كده، هو ده لا ما ينفعش، لازم اديله الحاجه اللي تناسبه. فانا ايه ده، حتى انا كان في كلمه دايما بقولها وقلتها برضو الاستاذ شريف، ان القارئ اللي بيسيب دي بعد اول 10 فصول، هي فصول كتير، اللي بيعدي بعد اول 10 فصول ومش هيرجع لها. يعني واحد قرا اول 10 فصول وصل للخامس السادس السابع وسابها مش راجع، ومن 10 ل 20 يمكن يرجع يمكن لا، بس اللي يعدي ال 20 بيخلصها. كنت دايما اعمل استبيان كده، اللي هو اسال كل الناس اللي هي قرت يعني اللي هم تواصلوا معايا، بقول له انت وصلت الفصل كام، واشوف انا هيكلمني تاني ولا مش هيكلمني. فكل اللي عدوا الفصل 20 وصلوا للاخر، لان انا برضو تاني فاهم جمهوري يعني، وانا بكتب عارف ان هو هيسيب هنا، هو مش هيكمل هنا، في حاجه مش هتعجبه مش هتستهويه، مش هقول مش هتعجبه، مش هتستهويه، مش ذوقه على الاقل. لكن اللي هيكمل فهو جاهز لتقبل الافكار اللي موجوده فيها بصوره او باخرى. ده رايي يعني. موجه للاستاذ شريف وعمر. عشان احنا اتكلمنا على فكره الحب، فعايزه اعرف تعريف الحب الحقيقي من وجهه نظرنا. هو بيعيش يا حبيبي. اسف على القلش معلش. طب حضرتك الاول وبعد كده فكرت انا في الاجابه. لا انا معجبه جدا على كتابات حضرتك على الفيسبوك. لا تعريف الحب يعني ملوش ماسكه، عارفه يعني مش صعب ان انا اقول لك حاجه هي حاجه معنويه تماما وجدانيه تماما. ممكن كل الناس او اغلب الناس تقول لك انا عشت تجربه حب او كده، لكن ده مش صحيح. تجارب الحب الحقيقيه بتبقى نادره جدا جدا. لما بتحصل بتغير البني ادم، بتفتح وعيه، سواء انتهت بنهايه مش عايز اقول نهايه سعيده. بص هي
في فيلم مقولة بتقول ايه النهايات السعيدة هي قصص غير مكتملة. ف ف يعني ايا كانت النهاية فهي يعني التجربة نفسها لها يعني في قبلها حاجة وبعدها حاجة تانية. ممكن اقول لك الحب هو مجمل اغاني عمرو دياب كلها بقى 30 سنة امسكيها كده. والله بص اقول لك كمان يعني عمرو دياب بالذات انا ايه لما بسمعه انا بقول الراجل ده الراجل ده ما ينفعش يكون محدش، هو احساسه وصوته والتون الحنيه اللي في صوته ده حد حب بس وحد مر مش عارفين حبه مين بس يعني مين فيهم ولا مين يعني ممكن ما يكونش ولا واحده من ممكن كتير دول يعني المهم بقى في حب مش لكن هو فعلا هو مر بالخبره اللي هي صعبه جدا، اللي هي مش صعبه بالمعنى الوحش، قصدي الخبره اللي هي الحقيقيه جدا دي، عشان كده قادر ان هو لما بيغني يطلع منها إحساسه. بالظبط الاحساس ده وقادر كده. لكن انا الصراحه ما اقدرش اقول الحب هو 1 2 3 يعني كده، بس هو حاجه يعني بتحس واللي بيمر بيها الانسان محظوظ وفي نفس الوقت هيتعب، لازم يتعب. هحاول يعني مش هعرف اعلي على الكلام ده. هحاول حاضر. طيب هو يعني انا بشوف دايما الحب هو فعلا زي ما كان حاجه ما بتمسكش، ولكن ليه درجات. يعني انا ممكن اقول مثلا انا بحب فلان اللي قاعد على الكرسي اللي هنا مثلا، بس بتحبه لانهي درجه؟ والدرجات هنا بقى الى اي مدى هتفضله على نفسك. ده اللي يخليني بحب ده اكتر من ده، ولا ده اكتر من ده، ولا نفسك اكتر منه. ده شيء تاني. الحب برضو بيخلينا ناس احسن. التجربه اللي تخليني بني ادم افضل يعني ايه، مش بتكلم ان انا في علاقتي بقيت شخص مرتاح نفسيا وبتاع، لا، شخص بيطمح انه يكون اعلى من مجرد انسان. انا مش عارف انا كده وصلتها صح ولا لا. يعني يتناغم بجد مع، يعني انا بس مش عايز اقول كلام تاني مش علمي، بس كل اللي حوالينا ده، كل القعده اللي احنا قاعدينها دي والترابيزه وبتاع دي الماديات، ولكن ما وراء ده احنا لو تناغمنا معاه هنتناغم بسبب حبنا. مش عارف شفتوا فيلم انترستيلر ولا لا، بس اللي شاف انترستيلر انا بعتبر ان كريستوفر نولان كان فاهم ده، هو فاهم يعني ايه حب، وكان بيحاول يقولها لنا، بس دي لغه الروايات بقى. في فرق بين اديك محاضره بتقول 1 2 3 4، في فرق بين اديك فيلم او اديك روايه او اديك مسرحيه او اديك رسمه لوحه فتشوفها فيوصل لك اللي انا عايز اقوله من غير ما اتكلم. انت لوحدك اللي تبتدي تستنتج ايه هو ده. الحب حاجه اكبر من المرحله اللي احنا فيها كبشر دلوقتي. قدام يعني ايه؟ يعني هيحصل، احنا هنتطور ان شاء الله باذن الله، ربنا يطورنا كلنا بيقولوا كده. لما نيجي نتطور هنفهم اكتر ايه ده، هنفهم اكتر الشعور اللي احنا جوه هنا ما كناش فاهمين، بس هقول كلمه تانية رزله كده، بس في بعد تاني هنفهمه، هنشوفه، هنعرف نقيسه، هنقدر نستوعبه بجد، وبيه هنعرف نوصل للمرحله دي. ده رايي. انا عايز بس ازود على انت اتكلمت الحب فيه تناغم فيه كده، احنا برضو ايه ما بعدناش قوي عن اللي كان فيه ايه، هو درجه اعلى من الوعي. الحب قنطره، حب بوابه تمام علشان تفتح الانسان، تفتح عينه الداخليه على حقيقه العالم اللي حواليه وعلى حقيقه ذاته، وبيعرف نفسه من خلال الحب ده. وبرضه معلش هعيد على ان كده، عشان كده الحب بيتحارب بقسوه وبيتحارب بقوه تمام، لان هو وانس البني ادم فتح عينه الداخليه وشاف الحقيقه، هو خلاص بقى ايه اعلى من انسانيته، بقى ايه أيوة. يعني سيمي جاد، انا اسف في الكلمه، بس يعني ايه بقى خارق، بقى حاجه اعلى من الانسان. بالظبط. خصوصا كمان ان السيطره العامه على العالم كله، مش حتى على الناس، هي سيطره ماديه. دي طبعا اول حاجه تظهر روحانيه او انسانيه، يعني مش هنقولها مش حاجه سوبر قوي، لا حاجه انسانيه، ان البني ادم يرجع بني ادم. فهي بالنسبه للتيار المادي بتبقى انت بتحارب التكنولوجي وبتحارب الفلوس، حتى فكره ان انت كل حاجه قصادها حاجه ماديه، دي على طول تعطل الحته الروحانيه.
فده يمكن اللي مش موجود في الغرب وبنحاول هنا حتى نحافظ عليه. هو يعني بنحاول احنا يعني حتى لو جينا خدنا الكلام على الحب ده في الكتابه، انت قلت على جزئيه انه ان انا مش عارف، انا عاوز اوريك دوت بس مش عارف اشرحه. فحد في تكنيك كتابه مشهور قوي اكيد الاستاذ شريف هيبقى عارفه، اللي هو دونت تيل مي شو دونت تيل مي. انا مش عاوزك تحكي لي، وريني على طول. يعني انت بتقول يعني وريني ده بقى في الكتابه زي ما انت قلت، ما ينفعش اللي هو اللي ما يقدرش يكتب روايه ممكن يقدمها في فيلم زي بالظبط مثال زي كده، واللي انت مش شايفه على الشاشه انا محتاج احسه بقى بالكتابه. فبالتالي لما يجي هو يكتبه يطلع حتى اقرب. يعني في ناس كتير جدا ممكن تتفرج على فيلم عادي اتسليت ساعه لطيف حلو وتصوير جميل، لكن الروايه دايما تبقى لازم تبقى مؤثره. يعني لو الروايه مكتوبه صح لازم تبقى مؤثره، ما ينفعش تعدي. انا الاجابه السريعه دايما لو حد سالني ايه الحب اقول له لما تحب هتعرف. هي كده لازم انت لوحدك نفس الفكره. وريني على طول، انا مش بتحكيليش. في اي سؤال تاني؟ انا بشكركم ان انتوا معانا. احنا ان شاء الله تكونوا كلكم اتبسطتوا، مش عايزين اكتر من كده. شكرا لزوركم، ميرسي يعني اتشرفت بوجود حضراتكم وميرسي. واللي حابب بقى يتصور صوره توقيعات طبعا الروايه موجوده لو حد حابب يوقعها